ازيكم يا اجمل متابعين في الدنيا؟ وحشتوني جدا من القصه اللي فاتت. جايه النهارده وجايبه لكم قصه جميله جدا، واثقه ومتاكده انها تعجبكم، بقلم الكاتبه اماني سيد. لكن قبل ما احكي ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد بنقدمه. داخل صرح كبير كان ماشي بعنفوان مع كل خطوه، صوت خطوته بيسمع داخل الصرح العظيم ده. كان بيمشي بخطوات ثابته، وهناك عيون من آلاف الموظفين بيبصوله، منهم اللي بيبصله بغيرة وحقد، ومنهم اللي بيتمنى انه يكون مكانه، ومنهم نظرات اعجاب. الا شخص واحد كان بيبصله بلا مبالاة. موسى من اكبر رجال الاعمال داخل مصر والشرق الاوسط، معروف بشدته في التعامل، واي حد بيفكر 1000 مرة قبل ما يتعامل معاه. اي مناقصة بيدخلها بيكسبها حتى لو مش مقدم افضل عرض، لكن وجود اسمه في اي صفقة كفيل انه ينجحها. دخل مكتبه علشان يراجع على الشغل ويتأكد ان كل شيء ماشي تمام، واثناء مراجعته الملفات دخل والده بدون استئذان. اتكلم وقال: ايه يا باشا، معقول لحد دلوقتي مش عارف تلاقيها؟ صعب عليك قوي انك تجيبها، ولا انت مالكش مزاج علشان مش عايز تنفذ وصية اخوك الله يرحمه؟ ما تقلقش، قريب قوي هوصل لها، او تقدر تقول خلاص وصلت، بس انا براقبها وعايز اجمع كل المعلومات عنها عشان اقدر اخليها تنفذ كل اللي احنا عايزينه. اصل اللي قدرت توقع واحد زي ابنك ده اكيد مش سهلة. طب حفيدتي انا عايز اشوفها على الاقل اخر الاسبوع، كل حاجة هتكون عندك، ما تقلقش. نفسي اشوفها واعرف جنسها ايه اللي تغير اخوك بالشكل ده وتخليه يحبها الحب ده كله ويتغير علشانها. وبعد ما كان بيسهر ويشرب وكل ليلة مع بنت، بقى ملتزم وبيصلي وموظف في شغله. اكيد واحدة مش سهلة طبعا، ودخلت له بسكة مختلفة علشان تبقى مميزة عنده وتقدر توقعه، وده اللي حصل. ليه خباها وخايف عليها قوي كده واتجوزها في السر 2 وهي قبلت على نفسها تخلف منه ازاي في السر؟ اكيد اللي تقبل بكده تبقى طمعانه في قرشين وعارفه ان هيجي يوم ويسيبها، فقالت تفضل ربطاه. وهي البنت دي حاجه تخليه يضطر يصرف عليها طول عمرها هي وبنتها. عندك حق، هستنى يومين كمان وتكون عندي البنت دي، سامع يا موسى؟ ما تقلقش، وبإذن الله قبل اليومين كمان. خرج مهران من عند موسى وهو في قمة غضبه، وبعدها اتصل موسى بالشخص اللي بيدور عليها. اتكلم عادل وقال: موسى بيه، لسه كنت هكلم معليك. ها يا عادل، عرفت حاجة عنها؟ كل التفاصيل معايا، نص ساعة وهكون عند حضرتك. كلم موسى السكرتيرة وبلغها ان عادل اول ما يوصل ممنوع اي حد يدخل عليهم او يقاطعهم. ووصل عادل ودخل عند موسى. اتكلم وقال: اتفضل الملف ده فيه كل حاجة تخصها من اول ما اتولدت وعن اهلها. موسى بص في الملف وبدأ يقراه وعينيه وسعت وقال: ايه ده، هي شغالة معانا هنا وانا كل ده بدور عليها؟ هي متجوزة اخو حضرتك من 2 وبعدها بشهر جت اشتغلت هنا، شغالة في قسم الحسابات. وضحك بعلو في صوته. طبعا حسابات علشان تبقى على علم بالصدرة والوردة وتعرف تحسب حقها كويس، طلعت مش سهلة. بقولك يا عادل، مفيش صورة ليها ليه؟ اصلها منتقبة يا فندم. طبعا ماشي يا عادل، سيب الملف ده وعدي على الحسابات واوعى تتكلم معاها في حاجة، سامعني؟ اكيد يا باشا. بعد ما خرج عادل بص موسى على الملف وبقى بيتكلم بصوت عالي وبيقول: نور بهجت، 25 سنة، متخرجة من كلية تجارة بتقدير جيد جدا، ملتزمة وعايشة مع والدتها، ووالدها توفى من 2. أخوها مسافر من 5 سنين ومحدش يعرف عنه حاجة. كانت متجوزة وعايشة مع والدتها نظرا لظروف والدتها الصحية بعد وفاة والدها. فضل يقرأ الملف بتاعها كله اللي عادل سابهوله. قام وقف وفضل يلف في المكتب كله بيدور على حل، وبعدين خرج من المكتب وراح مكتب المحاسبة ووقف قدامها. وهي لما حست ان في ظل قدامها نزلت البيشة بتاعت النقاب وبصت للظل علشان ما يبينش لون عينيها، واتفاجئت بموسى واقف قدامها وقلبها دق بسرعة من الخوف وهو حس برعشة الألم في ايديها، وابتسم بجهة واحدة من فمه. ايه يا مدام، ما كنتيش ناوية تعرفينا بيكي ولا كنتي منتظرة ايه علشان تعرفيني على معاليكي وتخلينا نشوف حفيدتنا؟ كنتي محضرة لنا مفاجأة؟ النور بصت بصدمة لانه عرفها. موسى كمل كلامه وقال: انا هطلع مكتبي دلوقتي، قدامك 5 دقايق وتحصليني بعدها، سمع؟ نور هزت راسها وهو مشي، وهي دخلت التواليت غسلت وشها علشان تضيع التوتر. طلعت النور المكتب عند موسى وسابت الباب موارب وراها ودخلت. ايه يا مدام، حضرتك معرفتيناش على نفسك ليه بعد وفاة اخويا وجوزك الله يرحمه؟ نور بتحاول تمسك اعصابها من المفاجأة وقالت: محمود الله يرحمه اللي طلب مني ما اقولش اي حاجة ليكوا، دي وصيته قبل ما يموت، وقال لي لو انتوا عايزين بنته وعاوزين تدوها حقها هتنفذ وصيته وتدور علينا وتلاقينا. موسى بتريقة: وهو قالك بقى وصيته عبارة عن ايه؟ لا ما قالش ليا اي حاجة لاني ما كنتش بعرف ازوره.
والبنت موجودة فين دلوقتي؟ سايباها في حضانة طبعا. لا طبعا مع ماما، أكلها وحاجتها كلها جاهزة وبتقعد مع ماما. اعملي حسابك بكرة هتيجي على القصر مع البنت علشان ننفذ وصية أخويا الله يرحمه. طب ممكن أعرف إيه هي الوصية؟ بكرة هتعرفي، ما تستعجليش، تقدري تتفضلي دلوقتي. خرجت إينور من عند موسى وكانت حاسة زي ما يكون حد كان كاتم نفسها. دايما بتسمع إنه صعب، لكن أول مرة تتعامل معاه ده أصعب من كلامهم. إيه ده؟ إيه الرعب اللي أنا فيه ده؟ ده ليك حق يا محمود تخاف منه. عدى اليوم بدون أحداث وروح موسى للقصر وإينور لبيتها. عند إينور دخلت البيت وحضنت بنتها وبست راس مامتها وقالت: ازاي حضرتك يا ست الكل؟ بخير يا حبيبتي. مال وشك شكله مخطوف ليه؟ مش هتصدقي يا ماما مين كلمني النهارده. مين يا حبيبتي؟ عم تولين. امها بخوف. موسى انا اسمع انه صعب قوي. ليه هبه كده تخلي الواحد غصب عنه يخاف منه؟ قال لي اننا لازم نروح بكره القصر علشان ننفذ وصيه اخوه. ما قالكيش ايه هي الوصيه؟ ما قالش، قال لي هتعرفي بكره. تفتكري ايه هي وصيه محمود الله يرحمه؟ ممكن يكون عايز يديكوا نصيبكم من ورث اخوه. معقوله بسهوله كده؟ عموما يا خبر بفلوس، بكره يبقى ببلاش. عندك حق. عند موسى دخل القصر ودخل المكتب على طول وطلب من العامله انها تنده لابوه. دخل مهران المكتب على موسى وقال: عرفت كل حاجه عنها. الهانم كل ده شغاله تحت ايدينا في الشركه في الفرع اللي ابنك كان بيديره. كانت شغاله في الحسابات من 2 تقريبا من وقت جوازها بابنك. وطالما هي قريبه قوي كده ليه ما جاتش تعرفنا على نفسها؟ موسى حكاله على كل اللي دار بينهم في الشركة. يعني كده هي هتيجي بكرة؟ هبعت لها العربية تجيبها وتيجي، لحسن اللي زي دي تتوه في مكان زي ده. أكيد عمرها ما دخلته ولا حتى شافته في الأحلام. ما جايب ابنك ووصية أخوك ليا أنا وإنت هنعمل فيها إيه؟ هننفذها طبعا. الكلام هيبقى بكرة هنا في المكتب بينا إحنا ال3، ومراتك هتعرف وانا هخبي عنها ليه؟ من امتى وانا بخاف؟ وبعدين انا هنفذ وصية اخويا، مش هعمل حاجة غلط. وفوق ده كله انا مش معتبرها زوجة اصلا. هي لازم تعرف كده. اللي بينا ورقة ننفذ بيها الوصية وبس. وامك هتعمل معاها ايه؟ امي دلوقتي مش نفسها في اي حاجة غير انها تشوف حفيدتها. شكلها ايه البت دي؟ منتقبة. معرفش شكلها، وهي لو كانت حلوة قوي كانت هتلبسه ليه؟ انا كده كده مش فارق معايا شكلها، زي ما قلتلك حلوة وحشة مش فارق. خلص موسى الحديث مع والده وطلع غرفته علشان ياخد شاور ويريح جسمه. خرج من الحمام ولقي مراته قدامه، غمض عينيه وقفلها وبيستعد علشان يعرفها. ايه ده؟ انت جيت بدري النهارده؟ ارجع تاني ولا ايه؟ لا استغربت بس. حمد لله على السلامة. اقعدي يا منى، عايزة اكلمك في موضوع. قول يا موسى. انا هتجوز إينور اللي كان متجوزها محمود الله يرحمه. نعم؟ بتقول ايه؟ عايز تتجوز مين؟ اسمها إينور، تبقى مرات محمود ومخلف منها بنت. وسبب جوازي منها حاجتين: اولا وصية محمود اني اتجوزها قبل ما يموت، وصاني بيها علشان بنته، وبابا كان موجود وضاغط عليا بتنفيذ الوصية. وتاني حاجة ما تنسيش اني ليها ورث اخويا، ولو سبتها كده من غير حاكم وطالبت بورثها هتضيعه، وانا مش هاكل حقها للاسف. بس انا عايز تاخد حقها فلوس، وبنت اخويا الله يرحمه تفضل تحت وصايتي. طب وانا ما فكرتش فيا شكلي هيبقى ايه قصاد الناس وانت متجوز عليا؟ من الناحية دي ما تقلقيش خالص، لانها هتبقى في السر، وجوازي منها هيكون حبر على ورق علشان الاسباب اللي قلتلك عليها. اذا كان كده خلاص، طالما في السر ومحدش هيعرف، وهي كده كده كانت متجوزة في السر وقابلة على نفسها من البداية. يا ترى بقى شكلها ايه اللي اخوك كان مخبيها مننا دي؟ حلوة على كده؟ ولا اعرف، لابسه نقاب كده ومداري وشها، حتى عينيها ما شفتهاش ولا ايديها، ولا اعرف بيضه ولا سوده ولا اي حاجه، ولا عايز اشوف وشها اصلا. احسن برضو. وهي هتقعد هنا ولا فين؟ هما هيقعدوا هنا ومش عايزه احتكاك بيهم، لانها مهما كانت تبقى بنت اخويا ولازم تبقى تحت حمايتي. لا ما تقلقش، من امتى وانا بتاعت مشاكل؟ ما انت عارفني. ايوه طبعا طول عمرك في حالك. عدى اليوم وجه تاني يوم. إينور راحت الشغل، وموسى بعت السواق ليها في المكتب علشان يعرفها انه مستنيها لما تخلص شغل علشان ياخدها يوصلها تجيب بنتها وتطلع على القصر. وهي وافقت، وبقية اليوم مشي عادي، وموسى راح يزور فروع الشركة التانية. خلص اليوم بدون اي احداث جديدة، وإينور اخدت بنتها وطلعت على البيت، اتغدت وغدت بنتها ومامتها، وراحت مع السواق للقصر. ولما وصلت القصر لقيت الكل في انتظارها. لما دخلت إينور، مامة موسى قامت وفي عينيها دموع بتلمع من شوقها لرؤية حفيدتها. قربت منها واخدتها في حضنها وبقت تشمها، بتشم ريحة ابنها فيها. أعز من الولد ولد الولد. واخدت حفيدتها من ايديها وودتها لجدها. الجد الاول كان على وشه معالم الجمود،
لكن أول ما حفيدته قربت منه ولمسته أخدها في حضنه قوي وابتسم لها. وبعدين موسى أخدها بص في وشها قوي لأنها كانت بتشبه كتير باباها أكتر من مامتها، وراح حضنها. ازيك يا قمر، عاملة ايه؟ البنت كان كلامها متقطع مش عارفة تتكلم قوي، وده خلاهم كلهم يضحكوا عليها. تعرفي أنا جايبلك حاجات كتير حلوة قوي ولعب كتير، تعالي أوريهم لك. وأخدها وطلع بيها أوضة وسابها مع الدادة، ومعاها كيكة كانت بتاكلها علشان تلهيها، وهو نزل علشان يتكلم مع مامتها. نزل موسى وأخدهم كلهم ودخلوا المكتب علشان يتكلموا. بنتي فين؟ ما تقلقيش عليها، دي من دمنا ووصية أخويا، يعني هخاف عليها أكتر منك. الدادة بتاعتها معاها فوق بتلعبها وتأكلها لحد ما نخلص كلامنا وتطلعي لها. وابتدى مهران بالكلام واتكلم وقال بصي يا مدام، بعد ما محمود الله يرحمه عمل الحادثة واتحجز في العناية طلب يقابلني أنا وموسى، ورغم إن الدكاترة كانوا مانعين الزيارة والكلام إلا إنه أصر إنه يكلمنا وحكالنا عليكي. هو ما قالش أي تفاصيل عن علاقتكم غير إنه هو متجوزك وعنده بنت، وطلب مننا ندور عليكم ونجيبكم تعيشوا معانا. وبعدها قطعوا موسى في الكلام وقال ومش بس كده، ده كتب وصية مع المحامي إن بعد وفاته وصية البنت هتكون ليا أنا، يعني أنا حاليا واصي عليها. أكيد ما حصلش الكلام ده، محمود كان عارف أنا إزاي متعلقة بيها، إزاي عايزكم تاخدوها وتحرموني منها. آخر مرة تقطعيني في الكلام، ما هي مش بس هي دي الوصية، بقية الوصية إن أنا أتجوزك، دي وصية أخويا وأنا هنفذها. وهتنفذها إزاي بقى وأنا مش موافقة؟ علشان لو ما وافقتيش هاخد البنت ومش هتشوفيها غير يوم واحد في الشهر، ولو قابلة خلاص، بس أنا مش عايزة أتجوز، هيكون على ورق بس علشان تقدري تعيشي معانا وكل واحد يكون على راحته. وانا كده كده مش بدور على زوجة ولا فارقة معايا لاني متجوز. وشاور على منى وقال لها اعتقد انا معايا واحدة بالشكل ده مش هبص لواحدة زيك. طب لو وافقت هرجع تاني اعيش مع والدتي وبنتي زي ما كنت عايشة، ولازمته ايه بقى الجواز؟ لا طبعا، هتيجي انتي وبنتك تعيشوا معانا، البنت اصلا مش هتخرج من هنا تاني، احنا اهلها ومتكفلين بيها. هو انا ما اقدرش اسيب والدتي لوحدها؟ مفيش اكتر من الاوض في القصر، نجهز لها واحدة معاكي لبكرة والمأذون هيكتب الكتاب. احب اقولك حاجة مهمة، وضعك هيفضل زي ما هو، واوعي حد يعرف حاجة عن جوازنا، سامعيني؟ انا ليا زوجة واحدة بس، هي منى. نور زعلت واتضايقت من عجرفته، وبصت منى ليها اللي بتبصلها بتكبر، بس قررت توافق علشان تعيش بنتها في مستوى افضل وتعلمها وتكون ليها مستقبل افضل. وهي كده كده كانت شايلة فكرة الجواز من راسها. خلاص انا موافقة على الجواز وكل اللي انت قلته، بس بشرط هنزل الشغل وما تجيش في يوم تطالبني باي حقوق. اولا اسمها طلبات، انا محدش بيتشرط عليا. ثانيا مفيش مشكلة، انا اللي يهمني بنت اخويا وبس. خلاص انا همشي انا وبنتي عشان اجهز حاجتنا، وكمان يومين ننفذ اتفاقنا. بكرة سامعيني؟ قدامك لبكرة بالليل. اخدت النور بنتها ومشيت وراحت لمامتها وحكت لها على كل حاجة، وجهزت لم الحاجة الأساسية، وتعبت وقررت انها تغيب علشان تقدر تلم بقية الحاجة وتنفذ اتفاقها. تاني يوم صحيت النور وجهزت لم كل أشيائها، وجهزت مامتها وبنتها. في الشركة كان قاعد مهران بيتكلم مع موسى، واتكلم وقال الهانم ما جاتش الشغل النهاردة، ضمنت نفسها فهتبدأ بقى، سيبها دلوقتي، أهم حاجة بنتنا اللي معاها، أنا عايزها تفضل تحت عيني في كل حتة علشان أعرف تحركاتها. وعلى فكرة أنا حطيت لها جهاز تصنت في أوضتها علشان لو بتتفق مع حد علينا أبقى عارف، وكمان هيركب واحد في المكتب عندها علشان تبقى طول الوقت تحت عيني أحسن برضو. خلص اليوم والكل راح على القصر، ووصلت إينور مع مامتها وبنتها وقابلتهم حماتها ورحبت بيهم. اتكلمت ام موسى وقالت معلش يا بنتي ما عرفتش ارحب بيكي امبارح، عموما ملحوقه، انا خليت الشغالين يجهزوا لكم اوض، وغرفه حفيدتي انا جهزتها بنفسي، بس من هنا لحد ما يوصل التصميم بتاعي هي هتنام معاكي في اوضتك، انا كده كده عايزاها تفضل في اوضتي على طول. احنا هنا لينا نظام، كل واحد لازم يكون ليه غرفه منفصله، حتى موسى ومراته، لكن لو عايزه تشوفيها بالليل وتبصي عليها اي وقت مفيش مشكله، براحتك، وطول اليوم تبقى معاكي زي ما تحبي. نور سكتت وهزت راسها، وطلعوا غرفهم، والشغالين طلعوا ساعدوهم في رص حاجتهم في الدواليب. وبعدها بساعتين وصل موسى والمأذون معاه. ووصل موسى وباباه ومعاهم المأذون، وطلعت مامة موسى نادت النور من غرفتها، ونزلت وكانت لابسه فستان بني ونقاب بني وما كانش ظاهر منها اي شيء، وادتهم البطاقه، وما اهتمش موسى انه حتى يشوف شكلها ايه من خلال البطاقه. خلصوا كتب الكتاب وكل واحد طلع غرفته، وما كانش حد موجود غير مهران وموسى ومامته إينور ووالدها وعادل اللي كان جايب المعلومات عنها، والسواق بحكم انه كان بيوصلها واكيد عارف انه هيتجوزها. وعدى كتب الكتاب. اول ما دخلت غرفتها
موسى شغل التسجيل علشان يعرف اذا كانت هتكلم حد او رد فعلها ايه. اتفاجئ بدخول مامته عليها. ام موسى قالت: ايه يا حبيبتي، انا لحد دلوقتي ما شفتش شكلك، ينفع كده؟ خلعت اينور النقاب والطرحه مع بعض واتكلمت ام موسى وقالت: بسم الله ما شاء الله تبارك الله، ايه الجمال ده، ليكي حق تلبسيه. هو انت كنتي لابساه قبل ما محمود يتجوزك ولا بعدها؟ لا، هو طلب مني. هو محمود اصلا كان يعرف يعني ايه نقاب؟ لا، ما كانش يعرف طبعا، بس هو واحنا مخطوبين سألني مرة ممكن الواحدة تلبس حاجة تداري وشها، فانا قلت له بيكون اسمه نقاب. قال لي بجد؟ طب البسيه. وفعلا لبسته، لاني قبلها كنت بفكر البسه بس كنت مأجلة الخطوة. عنده حق بصراحة، انا لو مكانه كنت عملت كده. خلصت اينور رص وترتيب حاجتها وحاجة بنتها ومامتها وصلت فرضها وغيروا هدومهم وناموا بعد كده من الارهاق. كل الكلام ده موسى سمعه وجاله فضول يعرف شكلها ايه، اللي اخوه من كتر جمالها طلب منها تلبس النقاب. وبعدين نفض الفكرة دي من راسه. عدى اسبوع والحال اتبدل في القصر. مامة موسى حفيدتها رجعت تاني الضحكة لوشها، ومهران بقى يضحك ويلعب وبقى يشتري لها لعب، واغلب الوقت قاعدة مع جدها وجدتها. وطبعا منى ما عجبهاش الكلام ده وقررت انها تتناقش بالليل مع موسى لما يجي انها تحمل. في الاسبوع ده كان موسى مراقب كل تحركات اينور وما شافش منها اي حاجة غريبة تخليه يشك فيها، بس كل يوم فضوله بيزيد انه يشوف شكلها مرة على الاقل. روح موسى ودخل الاوضة بتاعته ومنى دخلت وراه وقالت: موسى لو سمحت عايزة اتكلم معاك ضروري. عايزة ايه يا منى؟ بقول لك يا حبيبي انا كنت عايزه بيبي. طب ما احنا رحنا وكشفنا والدكتوره قالت ان بطانه الرحم عندك ضعيفه وصعب تستوعب البويضه الملقحه، وانا رضيت باسمتي وبعتبر بنت اخويا الله يرحمه زي بنتي بالظبط. بس انا سمعت عن حاجه اسمها تأجير رحم، ممكن نأجر رحم واحده وانا احط البويضه الملقحه منك وهي تحمل بدالي. انت اتهبلتي يا منى؟ عايزاني اجيب عيل من الحرام؟ لا طبعا، ما انا جات لي فكره ومش هتبقى حرام. اتفضلي يا شيخه منى. اللي اسمها ايدي مرات اخوك، مش قلتلي بقت مراتك؟ ممكن تديها قرشين وهي هتوافق طبعا علشان الفلوس ومش هتبقى حرام لانها دلوقتي مراتك. موسى سكت شويه وبصلها وهي كملت زن على ودانه: ولو قلت الموضوع ده لباباك ومامتك اكيد هيفرحوا قوي وممكن كمان يقنعوها. ما تنساش انهم نفسهم في حفيد منك، ويا سلام بقى لو الحفيد ده ولد. وتفتكري هي هتوافق؟ طبعا لو كلنا ضغطنا عليها واديناها قرشين زياده. سيبيلي الموضوع ده افكر فيه. تمام يا قلبي. بقولك ايه رأيك نروح اليخت بتاعنا اللي في السخنة وبالمرة ناخد اللي اسمها ايدي معانا هي وبنت اخوك ونفسحهم ونقرب منهم؟ اسمها اينور. جهزي نفسك الجمعة، هنسافر بالليل ونقعد يومين هناك، وانا هقول لبابا يجهز نفسه. تمام، بس سيب لي انا مامتك واينور، انا اللي هقول لهم، وهي فرصة اقرب منها عشان لما نكلمها توافق. ماشي يا حبيبتي اتفقنا. بس قوليلي يا منى، انت محلوة ليه النهارده بس؟ وعدى الليل وتاني يوم منى نزلت تتغدى معاهم، وطبعا حاولت تقرب من اينور وجابت لعبه للبنت الصغيره علشان محدش يشك في حاجه. ازيك يا اينور، عامله ايه؟ اينور باستغراب لانها كانت الاول بتعاملها بتكبر وكانت بتتجاهلها من الاساس. قالت: الحمد لله بخير. معلش يا اينور، الفترة اللي فاتت كان عندي شوية مشاكل وكنت مخنوقة، علشان كده ما كنتش عارفة اكلمك او اتعرف عليكي. انا موسى حكالي عنك وعن بنتك. هي فين صحيح؟ جايبه لها هدية عايزة اديها لها، هتنزل مع ماما على الغدا، هما بيناموا قبل الغدا شوية. جميلة قوي بنوتك، حبيتها، هي شبه محمود خالص. فعلا، سبحان الله، ربنا رايد يسيب لي نسخة منه. بس الحمد لله. مش بتفكري فيه؟ ما يصحش طبعا افكر فيه زي الاول، لكن بفتكره بالرحمة دايما. وليه ما يصحش؟ ده كان جوزك، اديكي قلتي كان، وانا حاليا في واحد تاني مكتوب على اسمه، ايا كان العلاقة اللي بينا، بس ده يمنع تفكيري في حد تاني. بس موسى مش بيعتبرك زوجة، ما تزعليش من كلامي، هو قال لي كده ولا انا، بس ده ما يمنعش اني مراته حاليا. طيب براحتك. صحيح الجمعة الجاية بإذن الله هنسافر بالليل كلنا السخنة، عندنا يخت وشاليه هناك، بنروح نقضي الويك اند هناك كل فترة ونصطاد ونعمل باربيكيو. فرصة تتبسطي معانا وبنتك كمان تلعب هناك حتى ترجعي الشغل فريش كده، وبرضه فرصة نقرب من بعض أكتر. أنا حابة إننا نبقى أصحاب وانا يشرفني طبعا. خلاص هقول لماما واجهز حاجتي ان شاء الله. بس ممكن موسى بيه يعترض؟ لا طبعا، انا قلت له وهو رحب، اصله بيحب البنت قوي وكان نفسه اننا نخلف، بس للاسف. ربنا يرزقك يا حبيبتي يا رب بالذريه الصالحه، انت لسه صغيره. بصي نكمل كلام بعدين لحسن موسى وصل وانا لازم استقبله علشان بيزعل لو ما استقبلتوش، اصله بيحبني قوي. طبعا اتفضلي. منى اخدت موسى وطلعوا الاوضه يتكلموا. انا قربت النهارده منها وكلمتها وقلت لها على الويك اند وهي وافقت. طيب كويس. وقلب تسرع. وشفتي شكلها ايه؟ للاسف صعبت عليا. موسى مش قايل لمنى انه مراقب اينور؟ ليه صعبت عليكي؟ هي وحشه قوي كده؟
لا هي كانت حلوة، بس تقريبا حصل تشوه في جزء من وشها خلاها تلبس النقاب. هنا موسى افتكر ان مامته كانت ممكن تكون بتجملها في الأوضة لما شافتها. عموما شكلها ما يفرقش معايا، انا سألتك من باب الفضول، هاخد شاور وانزل على الغدا، يلا عشان ما اتأخرش عليهم. وفعلا سابها ودخل، وهي فضلت شوية وخرجت قبل ما يخرج بحاجات بسيطة علشان تفهم اينور ان علاقتها هي وموسى مبنية على الحب، وما تحاولش انها تقرب منه في يوم من الايام. وبرضه قالت لموسى انها مشوهة علشان ما يحاولش يفكر فيها. نزلوا على الغدا واتجمعوا كلهم، وكانت الطفلة قاعدة جنب مامتها بتاكل، وجدتها كانت بتلعبها هي وجدها. لكن مهران كان بيتعمد يتجاهل اينور نهائيا، عكس حماتها اللي حبتها قوي واعتبرتها بنتها. وموسى ظبط معاهم ان هم هيسافروا بالليل، بابا ومامته وحماته في عربية، وهو ومراته اينور وبنتها في عربية علشان يبقوا قاعدين براحتهم. وجه فعلا يوم السفر الصبح، واينور جهزت شوية معجنات وسندوتشات للطريق علشان بنتها، وعامله زياده علشان لو حد جاع منهم، وبرضه كانت لابسه النقاب. ووصلوا الصبح ودخلوا ارتاحوا في نص اليوم. دخلت اينور تجهز الغدا للكل، كانت لابسه فستان قط وعليه جاكيت، ودخلت المطبخ وقفلت على نفسها تاني وقلعت الجاكيت والنقاب ولمت شعرها دي الحصان طويل، وبدات تجهز الغدا واندمجت قوي. وفي وسط ما هي بتطبخ دخل موسى المطبخ فجاه وقابل اينور قدامه. اتحرك موسى ناحيتها زي المغيب، وهي بقت ترجع بظهرها لحد ما لزقت في الحيطه، وبعدين وقفته بايديها. انت مين وبتعملي ايه هنا؟ انا اينور. اينور مين؟ أرملة أخوك. هنا فاق موسى من سرحانه، ما كانش متوقع يشوف حاجة بالجمال ده قدامه. لو سمحت ابعد، محتاجة ألبس النقاب، ما يصحش كده، أنا جوزك على ورق، إحنا متفقين، لو سمحت ابعد. سابها وخرج قبل ما يعمل حاجة يندم عليها. خرج وقف على البحر وكان هيتجنن، بقى في حد بالجمال ده وتبقى مراته ومحرمة عليه كمان؟ ومنى تقولي مشوهة؟ دي هي اللي مشوهة جنبها، أكيد قالت لي كده من غيرتها منها. ليها حق طبعا، وليه حق محمود يخبيها، أنا لو مكانه هخبيها، اللي زي دي فتنة. ونزل البحر بهدومه علشان يهدي نفسه، كان لابس تيشيرت وشورت. طلع من البحر وقال لنفسه اهدى يا موسى، في ايه؟ هي لا اول ولا اخر واحدة حلوة تشوفها. ودخل غير هدومه. كانوا كلهم صحيوا من النوم، وكانت اينور خلصت الغدا. تعالى يا حبيبي غير هدومك علشان نتغدى. اينور ربنا يخليها صحينا لقيناها خلصت كل الغدا لوحدها. تعبتي نفسك ليه يا اينور؟ احنا متعودين نطلب سي فود كل مرة نيجي هنا. دخل موسى ياخد شاور ويغير هدومه وبيهدي نفسه، وخرج ليهم وحاول على قد ما يقدر يتجنبها نهائيا. وكانت قاعدة جنبه منى عمالة تضحك وتهزر بالكلام، وهو بيكلمها ويضحك معاها علشان يشوش على تفكيره. عدى اليوم بدون احداث جديدة. وبالليل اخد موسى منى وملك بنت اخوه ونزلوا يشتروا حاجات، واشترى لبس ولعب لملك وعشا وروحوا البيت. تاني يوم وصلوا كلهم اليخت، وكانت منى وموسى قاعدين في اول اليخت وساندة راسها على كتفه، وكانت بتكلمه بخصوص انها تكلم اينور على تأجير الرحم بتاعها. بص يا منى، انا استحالة اروح لدكتور علشان يعمل حركة زي دي. اولا سألته وطلع حرام، ثانيا اروح اقول له ايه؟ مراتي ومش عارف احمل منها؟ خد بويضة من مراتي دي لقح بيها مراتي دي علشان انا عايز طفل. اعقلي الكلام، قصدك ايه؟ قصدي اني لو عايز طفل من صلبي هجيبه بطريقة شرعية، غير كده اسف. يبقى بلاها، لانك مش هتقرب من دي بالذات. اشمعنى دي بالذات؟ وضيق عيني عشان انت اديتها كلمة انك مش هتقرب لها، ولا عايز تبقى بترجع في كلامك؟ اسكتي، مش طلع كلامي ده مخالف لشرع ربنا؟ انت عايز تقرب لها يبقى على جثتي. انا ما قلتش هقرب لها، بس لو عايز اخلف مش هعمل الهبل ده. امال الشرع سمح لي بالتعدد ليه؟ قفلي بقى على الكلام ده عشان ما حدش ياخد باله. ولو انا عايزه اتجوز تاني او اقرب منها، مش انتي ولا تهديدك لهبل ده يمشوا معايا، فهماني؟ وسابها وقام وراح عند اينور، وكانت شايله بنتها بتاكلها. ازيك يا لوكا؟ واول ما قرب لها البنت حضنته. فين المايو بتاعك؟ جبتيه معاكي؟ لا طبعا، هتنزل المية ازاي؟ احنا في نص البحر. طول ما هي مع عمها تستمتع بس وتجرب كل حاجة، لكن انتي لو خايفة عليها وهي معايا ممكن تنزلي معانا. مش بعرف اعوم، معنى كده انك موافقة؟ لا طبعا مش موافقة، بس انا ممكن اقعد بيها على سلم اليخت. تعالوا معايا. اخدوهم ونزل تحت واداها مايول بنتها. لبسيها ده، انا جبته امبارح ونسيته مع حاجتي، وكويس اني نسيته علشان تلبسيه لها. ولو هتقعدي على السلم البسي ترنج، مفيش حد غريب هيشوفك. واقلعي اللي على وشك ده، انا كده كده شفتك خلاص، ومحدش هنا غيرك انتي وماما ومنى، وبابا ما جاش عشان عنده شغل. ما انت موجود، انا جوزك، ما تنسيش ده يا مؤمنة. وانك تمنعي عني نفسك بالطريقة دي فانت كده شايلة الذنب، وانا سايبك براحتك.
قال لها كده وسابها ومشي. وهو ماشي قال لها مستنيكوا قدامكم 5 دقايق بس. وطلع السطح كان بيبص على مامته، وكان معاها مامة إينور وبيشووا السمك والجمبري. فضل يتكلم معاهم شوية لحد ما إينور لبست هي وبنتها. حماتها أول ما شافتها قالت بسم الله ما شاء الله، حبيبتي تعالي ما تتكسفيش، محدش غريب، وكويس إنك شلتي النقاب، مفيش غيرنا إحنا وجوزك. ابتسمت لهم إينور، فطلعت منها بتفاجؤ وقالت إيه ده، أنت خلعتي النقاب ولا إيه؟ لا هنا بس عشان احنا في وسط البحر ومفيش حد ممكن يشوفني، وكنت عايزه اقعد على سلم اليخت مع ملك علشان تلعب مع عمها في الميه. عمها؟ مش عمها ده غريب عنك ولا حلف عينيكي؟ منا اوعي اسمع كلمه تانية، وانا اللي طلبت منها تقلع النقاب هنا، سمعاني؟ ما اسمعش صوتك تاني. موسى اخد ملك وبص لإينور، مش يلا؟ إينور بدموع محبوسه، لا انزل انت، انا هقعد هنا بره مع ملك. موسى شد ملك من ايديها وقال انا هاخدها وانزل وانتي براحتك، عايزه ترمي ودنك مع الهبل ده براحتك. وقفت إينور شويه وقلبها ما جابهاش تسيب بنتها لوحدها، وراحت معاه ولقيته ملبس بنتها لايف جاكيت ومقعدها في عوامه وهي مبسوطه وبتلعب بالميه. فطمنت وقعدت على السلم ونزلت رجليها في الميه. غطس موسى وقرب بالراحه من رجلين إينور وشدها وقعها في الميه. اخص عليك يا موسى، طلعني طلعني هغرق. موسى مسكها من وسطها ومقربها ليه وقال هدي نفسك خالص وانا هطلعك، اهدي. كلامه خلاها تحاول تهدي نفسها ومسكاه جامد قوي وخايفه تقع من ايديه، وخصوصا انها مش بتعرف تعوم. خلاص خلاص انا هديت اهو، ممكن بقى تطلعني؟ استمتعي بقى بالميه وما تتحرجيش مني، اعتبريني جوزك. وفضل يضحك جامد. إينور حست انها بقت قريبه منه بزياده. طب ابعد، ما ينفعش كده. لا ينفع، لو سمحت احنا ما اتفقناش على كده. لا انا سألته وقال جوازنا باطل، ما ينفعش يبقى فيه شروط. لا ينفع، وده رأي العلماء. فإذا تراضى الزوجان على ترك المعاشرة من غير اشتراط في العقد فلا حرج عليهما في ذلك، لأنه حق لكل واحد منهما تنازل عنه برضاه. وقد نص الفقهاء على أن المرأة إذا رضيت بزوج عنين فلها ذلك وليس لوليها أن يمنعها. قال في الروض فإن رضيت العاقلة الكبيرة مجبوبا أو عنينا لم تمنع، لأن الحق في الوطء لها دون غيرها، بل يمنعها وليها العاقد من تزوج مجنون أو مجزوم أو أبرص. وأما إذا شرط ذلك في العقد أي اشترط الزوجان أو أحدهما في العقد عدم الوطء فقد اختلف العلماء في صحة هذا النكاح، فمنهم من قال ببطلانه لأنه اشتراط عدم الوطء يخالف مقتضى العقد، ومنهم من قال ببطلان الشرط وصحة عقد النكاح. بص يا إينور، لو احنا اتكلمنا هيكون في اختلاف لآراء العلماء كبير، فليه ما نمشيش في الطريق الصح؟ احنا متجوزين على سنة الله ورسوله، وانا مش عاجبني الوضع اللي احنا فيه ده، بس انت متجوز واحدة تانية وانا مرضاش ابدا بظلم ست تانية ملهاش ذنب، ولو ما كنتش متجوز كان ممكن افكر، انما انا عمري ما اقهر ست تانية، والست التانية دي راضية من الاول ان اتجوز عليها، ووافقت بسبب الشرط اللي حاطينه ان جوازنا صوري مش حقيقي، ولو الزوجة دي عندها موانع تخلي الشرع يحلل لي ويسمح لي بجواز من تانية هتعترضي برضه؟ موانع ايه اللي عندها؟ منا مش بتحمل واستحالة انها تحمل، ربنا يشفيها ويعوض عليها بالخلف الصالح. معنى كلامك انك عايز تتمم جوازك مني علشان الخلفة، مش بس كده، انت حلوة وجميلة ومتعلمة وفيكي كل الصفات اللي احبها تكون في الزوجة بتاعتي، بس انت مش فيك مواصفات الزوج اللي انا عايزاه. وكانت في اخويا اللي انا عارفه كويس، كانت في اخوك، ولسه هيتخانقوا مع بعض. حماتها ندهت عليهم يلا علشان هنموت من الجوع. شدها موسى ليه اكتر وشالها خرجها من الميه، وبعد كده شد ملك وطلع بيها واخدوا دش وغيروا هدومهم وقعدوا يتغدوا، وكل ده ومنى مراقباهم، بس ما كانتش عارفه تسمع كويس بيقولوا ايه، وقررت انها تخلي إينور تكره موسى وهو كمان يكرهها. قعدوا اتغدوا وكانوا بيتكلموا كلام عام. صحيح يا إينور، انت ازاي عرفتي محمود الله يرحمه واتجوزتيه؟ من 2 سنين كنت جايه اقدم في الشركه، ووقت ما كنت بعمل انترفيو ماما فضلت تتصل بيا كتير قوي على غير العاده، فاضطريت ارد وكنت مخضوضه جدا. لقيتها بتعيط وبتقولي باباكي تعبان قوي الحقيني. ساعتها اضطريت اني اعتذر له علشان الحق بابا، لقيته قام من كرسيه وقال لي تعالي اوصلك، ووقتها رفضت. راح قال لي انا اخلاقي ما تسمحليش اسيبك بالحاله دي، اتفضلي. انا وقتها كنت منهاره وما قدرتش ارفض لان رجلي ما كانتش شايلاني وكنت محتاجه اي حد معايا، وهو بصراحه كان محترم جدا. رحنا البيت كانت الاسعاف جت وشالته ورحنا المستشفى، وطلع عنده ازمه قلبيه. حاولت ادخل او اكلمه لكن للاسف كان في العنايه وكان ممنوع الدخول. وقتها محمود دفع تكاليف المستشفى، ولما رفضت وكنت رايحه ابيع الذهب بتاعي هو رفض وقال لي اعتبري نفسك اتعينتي في الشركه خلاص، وانا هبقى اخصمه من مرتبك، ولما تشتغلي ما تشيليش هم. فضل بابا محجوز كذا يوم في المستشفى، وكان كل يوم محمود بيجي وقابل بابا وتعرف عليه، وساعتها بابا كان نفسه يطمن عليا ويجوزني،
كان خايف يجراله حاجة ويسيبنا لوحدنا. وقتها محمود طلب منه إنه يتجوزني، وبابا لما شاف وقفته معانا وافق وكتبنا الكتاب، وكان في شهود من الحارة عندنا، وكتبنا الكتاب في المستشفى. وتاني يوم بابا توفى، وبعدها أنا ومحمود علاقتنا اتوطدت، خصوصا لما نزلت الشركة وحكالي على ظروفه وعنكم وعرفني كل حاجة عنكم، وقال لي إنه كان شاب مستهتر، لكن من ساعة ما عرفني بطل شرب وسهر، وكان ونعم الزوج، وقدر ظروف ماما إني مش هقدر أسيبها لوحدها. قال لي مفيش مشكلة، وظبطنا الشقة واتجوزنا فيها، وعرفنا الناس إن مش هيكون في فرح علشان ظروف بابا الله يرحمه. وبقى كل يوم محمود يجي، وأحيانا بيبات معانا. وحملت وجبت ملك، هو اللي سماها، وكان متعلق بيها جدا، وكان دايما بيحكي لنا عنكم، وكان بيدور على الوقت المناسب اللي يقول لكم. مامة محمود كانت بتسمع وكانت بتعيط من الشوق على ابنها المتوفي. أنا لو مكانك عمري ما أفكر أتجوز تاني، ولا أبص على أي راجل في الدنيا، وأفضل أعيش على ذكراه، لأن عمرك ما هتلاقي حد يحبك زي محمود ويتغير علشانك. فعلا عندك حق، أنا هعيش لبنتي وأمي بس. موسى كان بياكل وهو بيضغط الأكل بأسنانه بغيظ، لدرجة أسنانه عملت صوت من كتر الضغط عليها. وإنور بصت له بطرف عينيها وكملت أكل عادي. أمها وحماتها بصوا لبعض بعدم رضا. أمها نفسها تجوزها وتطمن عليها، ومن ناحية تانية حماتها عايزة تفرح بحفيد لابنها وتضمن وجود حفيدتها معاها طول العمر. جري اليوم بدون أحداث جديدة، ووصلوا الشاليه ودخلت منا وموسى الأوضة بتاعتهم. خلاص يا موسى، أنا لقيت إن عندك حق فعلا، إحنا نعتبر بنت محمود الله يرحمه بنتنا، ولو حابب ممكن نتبنى طفل. إيه اللي غير رأيك؟ لا عادي، بس واضح ان إنور كانت بتحب محمود قوي ومستحيل تبص لحد غيره، وواضح كمان انها مش هتقبل اصلا بفكرة اننا نأجر الرحم بتاعها. منا خلاص شيلي الموضوع ده من دماغك، ومش عايز كلام فيه مرة تانية، ولا عايز كلام عن المشوهة. المشوهة انا مش ناسي كدبك، بس مقدر غيرتك. غيرتي دي من حبي ليك، حاول تقدر كده. أنا مقدر ده، علشان كده مش باخد على كلامك. ويلا ننام علشان نصحى الصبح بدري نمشي. هو باباك مش جاي؟ للأسف هنضطر نركب مع بعض في عربية واحدة، علشان بابا جاله شغل مهم في نفس اليوم ومشي. ناموا كلهم، وفي نص الليل قلق موسى على صوت حركة في الشاليه. خرج بره الأوضة ولقي إنور قاعدة مع بنتها بتأكلها، وكانت لابسة بيجامة ستان وعاملة شعرها كحكة فوضوية، وفي خصل شعر نازلة على ووشها كان محمر ومنفوخ من أثر النوم. موسى لنفسه ما هو مش طبيعي بتحلو كل مرة أشوفها فيها كده، ودخل عليهم الصالة. ايه ده؟ في ايه؟ صاحيين لحد دلوقتي ليه؟ ملك من اللعب كانت نايمة بدري وما تعشتش، فصحيت جعانة فأنا بأكلها. قرب موسى منها وقال طب هاتي البنت أنا هأكلها. لا مش هتعرف، أنا هخلص واخدها وانام، آسفة إذا كنت قلقتك. قرب موسى منها وقال لا ما قلقتنيش، ملك بنتي بالظبط، وحتى لو خلفنا تاني هتبقى بنتي الأولى وأول ما عيني رأت. ربنا يرزقكم بالذرية الصالحة، هيرزقنا إن شاء الله. سيبيني أتعلم بقى في بنتي الأولى علشان أبقى أساعدك. موسى أنت مش واخد بالك من كلامنا الصبح اللي قلناه؟ بتفكريني ليه بالهبل اللي قلتيه ده؟ لو سمعت كلام زي كده منك تاني هتبقى أنت اللي جانية على نفسك. قال الكلام ده بنبرة أرعبتها. وأنا مش عايزة أتجوز تاني، وإحنا اتفقنا كان واضح وبالتراضي. اوعي تكوني فاكرة إني هريل عليكي ولا حاجة. كل الحكاية إن عايز عيل من صلبي، ومنا للأسف صعب إنها تحمل، إنما طالما أنا اتجوزت يبقى خلاص إيه المانع من شرع ربنا أخلف طفل من صلبي، وابقي بعد كده عيشي حياتك تاني زي ما أنت عايزة. قول كده بقى، بتسعى لمصلحتك. زوجة بلاش تخلف منها وترميها وهتفضل في السر. طب ما أنت كده كده كنت في السر، مش جديدة عليكي. ولا مع محمود حلو وأنا وحش؟ اخرس، اوعى تقول كده. أنا الناس كلها اللي كنت عايشة معاهم كانوا عارفين، وعارفين محمود، وفي الشغل كانوا عارفين إني متجوزة، بس ما كانوش عارفين إنه محمود. إنما دلوقتي أنا مش بعتبر نفسي زوجة، حتى في الشغل مش قايلة لحد إني متجوزة، كلهم عارفين إني أرملة. بصي يا اسمك إيه أنتي، أنا عايز عيل من صلبي، مش لازم حتى المسك، ممكن نعمل عملية من العمليات اللي بتتعمل دلوقتي، ومجرد ما الطفل يجي هديكي مبلغ كبير بالإضافة لنصيبك في ورث محمود، بس هتاخديه فلوس. قول كده بقى، بتحاول تستغليني علشان تخلف وتاخد الطفل تكتبه باسم مراتك، وأنا اللي ما كنتش مصدقة، بس الحمد لله ربنا ظهر كل حاجة. موسى بصلها وهو مضيق عيني وقال طفل مين ده اللي أنا هاخده اكتبه باسم مراتي؟ هو أنت إيه مش مراتي؟ قصدك منا مراتك؟ انت مش كنت عايز تأجر الرحم بتاعي علشان احمل في ابن منك انت وهي؟ هي منا قالت لك ايه؟ مش مهم، ما انت اكيد عارف انت كنت متفق معاها على ايه. قالت لي اللي كنتوا متفقين عليه. موسى مسكها من دراعها وقال انا عايز اعرف قالت لك ايه. قالت لي انك عرضت عليها اننا نروح لدكتور وياخد بويضه منها وتلقحوها وبعدين تزرعها في الرحم عندي، علشان دي الطريقه الوحيده اللي ممكن بيها تخلفوا من بعض، وانها رفضت وانت اصريت وقلت لها وهي لازمتها ايه؟ هتفضل على ذمتي كده من غير فايده؟ موسى شتم منا في سره بابشع الالفاظ وقال
تمام يا مدام إينور، وانت طبعا صدقتيها على طول، وايه اللي يخليها تكذب وانت كل شويه تلمح على نفس الموضوع؟ بصي يا مدام، منى هي اللي عرضت عليا الفكره دي وانا رفضت وقلت لها انا لما عاوز طفل هجيبه بطريقه شرعيه، وانا مش محتاج اكذب عليكي ولا ابررلك، علشان انت نفسك في اللحظه دي ما بقيتيش فارقه معايا، ولو كنت عايزه اقرب منك كنت عايزه اقرب علشان نعيش زي اي اتنين طبيعيين، وبنتك تتربى وسطنا بشكل طبيعي من غير ما تحس بحرمان اب وام مع بعض. بس صدقيني من اللحظه دي انا ما بقتش عايزه اشوف وشك تاني، وصدقيني انت الخسرانه مش انا. قال لها كده وسابها ومشي. في نفس الوقت منى كانت صحيت وقلقت وسمعت كل كلامهم مع بعض، وفرحت قوي انها قدرت تحقق خطتها وبعدتهم عن بعض. ولما خلص موسى كلام رجعت تاني نامت على السرير وعملت نفسها نايمه. دخل موسى عليها الاوضه وفضل يبص لها بضيق، عايز يصحيها يتخانق معاها على كلامها، وفي نفس الوقت بيحاول يديها العذر وعارف انها بتعمل كده من غيرتها عليه. فضل واقف باصص عليها بيفكر يعمل معاها ايه. همس لنفسه ليه يا منى؟ ليه بتشوهي صورتي كده؟ والتانية فاقدة الثقة فيا للدرجة دي انتوا مستقلين بيا. نزل موسى وقعد على البحر بيحاول يهدي نفسه ويدي لكل واحد عذر. منى من حقها تغير عليه، وإنور مفيش بينهم مواقف تخليها تثق فيه. نام على شيزلونج من كتر التفكير. قام الصبح على نور الشمس ودخل لبس وجهز نفسه وخرج استناهم قدام البحر. خلصوا لبس وجهزوا كلهم وركبوا معاه العربية، وهو كان بيتجاهل منى وإنور. منى كانت مبسوطة من تجاهله لإنور وقررت إنها هترضيه لما يبقوا مع بعض. إنور كانت متضايقة من جواها إنه بيتجاهلها، وقالت لنفسها أنا مش عارفة اللي عملته صح ولا غلط، بس ليه منى هتكذب؟ ومحمود دايما بيأكد لي إن موسى مفيش حاجة بتخوفه ومش بيلف ويدور على حاجة، أي حاجة عايزها بيطلبها على طول. يا رب يا رب خليني أوقف تفكير فيه، أنا كده بعيد وتمام. حرام أخرب بيت واحدة تانية، حتى لو منى كدابة فهي معاها مبرر، أكيد غيرانة على جوزها. موسى حلم أي بنت، لو ما كانش متجوز كنت ممكن أرضى بأي حاجة منه، لكن أنا ما أقدرش أقهر ست غيري. ووصلوا القصر وسابهم موسى وراح الشركة وقابل بابا وخلص معاه الشغل المتأخر. مالك يا موسى جاي متضايق ليه؟ أبدا يا بابا مفيش حاجة، لو هتكذب على الدنيا كلها عمرك ما هتعرف تكذب عليا، أنا أبوك وأنت أول فرحتي. موسى فضل ساكت. طب أم ملك عملت إيه في مراقبتها؟ لا مفيش حاجة تخاف منها وما بتكلمش حد أصلا، أنا جبت كشف لمكالماتها وطول الفترة اللي فاتت براقب فيها، مفيش أي تصرف يخلينا نشك فيها أصلا. طيب تمام، أنت بقى مشكلتك إيه؟ موسى باصص له وساكت. واتكلم مهران وقال حبيتها ولا إيه؟ موسى حكاله على كل حاجة بالتفصيل، ومهران قال أنت كده مش عايزها زوجة، أنت كده عايزها حاجة تانية، ولو ما هي مراتي وتحللي، وأنت ما فكرتش في كده غير لما شفتها في المطبخ. موسى سكت واتكلم مهران وقال له طب افرض كانت وحشة، كنت برضه هتعمل اللي عملته ده؟ طبعا لا، كنت هترفض وتفضل مصمم على كلامك. موسى اقعد مع نفسك وفكر كويس انت عايز ايه، وخد بالك منى مش هتسكت ومش هتسيبكوا في حالكم، وام ملك وصية اخوك يعني للاسف مش هقدر اجي عليها ولا اظلمها ولا هسيبك تعمل كده. عدى اليوم وموسى راح بات في فندق وما روحش البيت. في القصر منى بدأت تتعامل مع إنور بتعالي وحقد، بقت ترفض تخلي الشغالين يعملوا لها أي حاجة. ووقت العشاء دخلت إنور تجهز عشاء لبنتها، ودخلت منى عليها المطبخ وقالت شايفاكي بقيتي تتحركي بحرية في البيت، انت اللي كان هنا ليكي راح ووجودك هنا غير مرغوب فيه، حتى موسى بقى يهرب من البيت بسببك يا شيخة. أمال جينا معاكوا السخنة ليه؟ شفقة، موسى بيتعامل معاكم بشفقة خصوصا مع بنتك. منى لو سمحتي خدي بالك من كلامك معايا، مش هستحمله كتير، وريني هتعملي ايه. هعديها لك المرة دي وهراعي مشاعرك، صدقيني المرة الجاية مش هيعجبك تصرفي. وسابتها وخرجت. اتكلمت منى لنفسها وقالت هنشوف هتعملي ايه بعد ما موسى قلب عليكي، انا لازم اخلص منك في اقرب وقت قبل ما موسى يرجع يحن تاني. عند موسى كان بيفكر في إنور وقرر يعلن جوازه منها، بس هيخليها هي اللي تطلب منه ده. عدى اليوم وتاني يوم الصبح كانوا كلهم بيفطروا قبل ما إنور تروح الشركة، وفطرت بنتها ومامتها وهي بتفطر جه حماها واتكلم وقال ام ملك خدي الملف ده اديه لموسى النهارده في الشركة، هيكون في الفرع اللي انت موجودة فيه ولازم تسلميه له بنفسك، اوعي تسيبيه مع حد يسلمه له غيرك، سامعاني؟ انا رايح الفرع التاني. حاضر يا عمي ما تقلقش. وراح بس ملك وصبح عليها وسابهم ومشي. دخلت إنور الشركة وانتظرت في مكتبها موسى لحد ما يجي، وطلعت الأول للسكرتيرة. صباح الخير. صباح النور، حضرتك محتاجة حاجة؟ أنا إنور موظفة في الحسابات ومحتاجة أقابل موسى بيه. موسى بيه لسه ما جاش، هل في ميعاد مسبق معاه؟ إنور اتحرجت وقالت لا، لما يجي ممكن تبلغيه وتاخدي ميعاد معاه وانا هاجي مرة تانية عن اذنك. وسابتها ومشيت. وصل موسى المكتب والسكرتيرة دخلته. السكرتيرة اديته الملفات والايميلات علشان يراجعها، وواقفة بتراجع معاه. بعد ما خلصت جت تمشي، اتكلم موسى وقال لها
في حد سأل عليا النهارده؟ في موظفة في الحسابات جت وسألت عن حضرتك، لو جت مرة تانية اسأليني الأول وبعدين دخليها. وبعتيلي فنجان قهوة ضروري علشان مصدع. تمام، عن إذن حضرتك. شوية ودخلت تاني النور تسأل على موسى وقالت لو سمحتي أستاذ موسى وصل؟ لحظة أبلغه. وبعدها دخلت النور عند موسى بتوتر. اتفضلي، هتفضلي واقفة عندك كتير؟ قربت النور من المكتب بتاع موسى، وموسى وقتها كان فاتح اللاب على الكاميرا الخارجية علشان يعرف مين داخل ومين خارج. اتفضل، عمي بعت معايا الملف ده وقال لي أسلمهولك بنفسي. شكل بابا بقى يثق فيكي علشان يديكي ملف زي ده. كنت عايزة أقولك حاجة تانية. موسى قام وقف قدامها واتكلمت النور وقالت انا اسفه بسبب كلامي اللي قلته لما كنا في السخنه. انا عارفه انك مش بتحاول تستغلني لانك قبلها عرضت عليا جوازنا يبقى حقيقي، بس للاسف انا كان الكلام اللي منى قالتهولي مأثر عليا. قرب منها ومسكها من وسطها ورفع النقاب. خلاص اعتبري كل الكلام اللي قلناه وقتها انا وانتي كانه ما اتقالش. النور كانت بتنزل ايده ولسه هتتكلم لقيت عامل البوفيه والسكرتيره فتحوا الباب. وقتها كان وش موسى للباب وظهر النور ليه. راح منزل النقاب على وشها وزعق للاوفيس بوي والسكرتيره مش في زفت على الباب؟ ما خبطوش ليه؟ انا اسفه يا فندم، بس احنا خبطنا وحضرتك اللي طلبت القهوه واني ابعته بيها بسرعه. النور عينيها دمعت من الموقف اللي بقت فيه بسبب موسى، وان السكرتيره والاوفيس بوي شافوها في حضنه وهم ما يعرفوش انها مراته لسه هتخرج. مسك ايديها ومشى السكرتيره والاوفيس بوي. ممكن اعرف ايه اللي حصل ده؟ هو انا مالي؟ ما انا زيك متفاجئ. انت عارف هيقولوا ايه عليا؟ هيقولوا اني جايه اعرض نفسي عليك، محدش يعرف اني مراتك. ما تخافيش، محدش هيتكلم، انا صاحب الشركات دي واي حد هيتكلم عارف مصيره ايه. هيخافوا منك انت، لكن انا هيبصولي بنظرات وحشه انا مش هستحملها. في حل للمشكله دي. ايه هو بقى؟ هتجيبهم تمسح لهم الذاكره؟ اللي يكلمك قوليله انك مراتي وهيصدقوا طبعا اول ما اقول لهم كده، صح؟ هيفتكروني بكدب عليهم وانا اصلا مش عايزه اعلن جوازنا. انتي حره، انا عن نفسي محدش يقدر يبصلي. سابته وخرجت من المكتب ولقيت السكرتيره قدامها وقالت هي مش الخلوه حرام برضو يا منتقبه؟ انتي فاهمه غلط. لا، اشكالك عارفاهم صح. اتفضلي بقى شوفي رايحه فين علشان عندي شغل. نور حست ان الكلام معاها ما فيهوش فايده فسابتها ومشيت ودخلت الحمام تعيط. انا حتى لو مشيت بميكروفون وقلت لهم اني مراته هيقولوا عليا مجنونه. يا رب اعمل ايه؟ استأذنت نور وروحت لانها ما كانتش قادره تكمل اليوم في الشغل. طلعت اوضتها وفضلت تعيط ودخلت عليها مامتها. مالك يا حبيبتي بتعيطي ليه؟ مفيش حاجه يا ماما. كده مش هتحكي لي؟ لو ما حكيتليش انا هتحكي لمين؟ حكت لمامتها كل حاجه. طب ليه ما عرفتيهاش انك مراته؟ ما حدش هيصدقني، وغير كده اتفقنا ان مفيش حد يعرف. بس الكلام ده غلط، الجواز اشهار واعلان يا بنتي، وانتي كده بتثيري حواليك الشبهات، والرسول امرنا اننا نتجنب الشبهات. يعني ما ينفعش مثلا بنت تلبس ضيق وتخرج مع اولاده وتقول مش بعمل حاجه غلط، يبقى خلاص محدش له دعوه، لان في الحاله دي هي بتثير حواليها الشبهات. وبرضه ما ينفعش زوجه او خطيبه علشان تخلي جوزها او خطيبها يغير تحسسه انها على علاقه بحد تاني، ولما تشك تزعل. هي كده بتثير الشبهات. ربنا قال ايه في كتابه الكريم؟ ولا تحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. صدق الله العظيم. والرسول عليه الصلاه والسلام قال ايه؟ ان الحلال بين والحرام بين وبينهما امور متشابهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. وعدم معرفة الناس بجوازكم انتوا كده بتعرضوا نفسكم للشبهات. طب ومراته يا ماما هتقول عليا ايه؟ باخده منها؟ بصي يا بنتي، الله اعلم باللي بينهم، بس هي وافقت انه يتجوز عليها ايا كان السبب اللي خلاها توافق، فهي وافقت وما اعترضتش. والواضح منها ومن كلامها انها مش سهله. انا مش عاوزه اخوض في سيره الناس، الله اعلم باللي في القلوب. كل ده كان سمعه موسى من خلال السماعات اللي حاططها، واتبسط من كلام مامة نور مع بنتها، واتأكد انهم فعلا مش بيمثلوا التدين وانهم متدينين. وبينه وبين نفسه قرر انه فعلا لازم تكون دي ام ولاده، لان هي دي التربية اللي هو نفسه يربيها لولاده. خلص يوم العمل بدون احداث جديدة، وموسى ما حاولش يبرر اي حاجة، وهو عارف ومتأكد ان السكرتيرة والاوفيس بوي مش هيسكتوا على اللي شافوه. انا لو حاولت اقنعها اننا نعلن جوازنا عمرها ما كانت هتوافق غير بالطريقه دي، وانا هسيبك يا نور لحد ما انت بنفسك تطلبي مني ده. وصل موسى القصر وبقى يتعامل مع الكل بشكل طبيعي، حتى منى كان بيهتم بيها ويضحك ويهزر معاها.
وقصد يتجاهل إينور نهائيا. هو عارف ومتأكد إن في مشاعر من ناحية إينور تجاهه، بس هي نفسها مش عارفاها ولا فهماها. لازم أسيبها لحد ما تعرف مشاعرها لوحدها. بقولك إيه يا ماما، جهزي ملك علشان هاخدها واخرجها أنا ومنى. إيه ده بجد هتخرجني؟ فين؟ نتعشى بره ونودي ملوكة كيدز اريا تلعب فيها شوية ونجيب لها أحلى هدية تختارها. طب ما تاخد مامتها معاك علشان ما تعيطش منكم. براحتها، لو عايزة تيجي أنا مش معارض. منى بصت لإينور بقرف وقالت بصوت وصل لإينور طبعا ما هتصدق توافق علشان تلزق فيه. سمع موسى همسها بس ما اداش أي رد فعل، سايب إينور تجيب آخرها. لا شكرا يا طنط، أكيد عمها يخاف عليها وأنا عمري ما أقلق عليها وهي معاه. اتبسطوا بوقتكم. أخدت ملك ولبستها وجهزتها علشان تخرج معاهم. موسى أخدهم وداهم مطعم وأكل ملك وسابها تلعب في الكيدز اريا وهو باصص عليها وكلم منى من غير ما يبصلها. عارفة يا منى أنا عدتلك مواقف قد إيه معايا؟ هو أنا عملت حاجة؟ لما تحاولي إنك تطلعيني وحش هو بتاع مصلحتي ده اسمه إيه؟ لما تكدبي عليا وتقولي لي دي مشوهة، لما أقولك تجنبي المشاكل معاها ولاقيكي بتسعي ليها، ده إيه؟ بصي يا منى، أنا ما اتكلمتش معاكي أولا عشان أنا مقدر غيرتك، إنما مخالفتك لكلامي واللي عملتيه ليه عقوبة. أنا عمري طبعا ما مدي إيدي على واحدة أيا كان السبب لأني راجل، بس وعدي ليكي إني ما اعتبرهاش زوجة كان متوقف على سمعانك كلامي، واللي انتي عملتيه هيخليني أقرب منها واعتبرها زوجة. أنا من حقي يكون عندي طفل من صلبي، وآجلا أو عاجلا انتي كنتي عارفة إن ده هيحصل. الإمبراطورية بتاعتي دي لما أموت مين هيورثها؟ لكن منى ما اتكلمتش، وكمل موسى كلامه وقال أنا حتى ما عنديش أخ يورثني ولا ابن أخ أعتمد عليه ويشيل معايا في المستقبل. أنا كنت مأجل الخطوة دي علشان مشاعرك، وانتي كنتي على علم بكده وإني ما كانش فارق معايا. أول جوازنا كنت معتمد إن أخويا يتجوز ويخلف هو، وقلت لنفسي ولاده هم ولادي، ولحد فترة قريبة ما كانش فارق معايا. لكن موت أخويا فوقني، كنت بحاول أشيل الفكرة من راسي بس معرفتش. ملك دي محتاجة أخ وسند ليها، ووعد مني يا منى لو ما عملتيش مشاكل وسبتي كل حاجة تمشي بظروفها صدقيني هيكون ليكي الأولوية في حياتي وكل طلباتك مجابة، وهكتبلك مصنع من المصانع باسمك، ولو حابة تديريه انتي بنفسك مفيش مشكلة، وهنسى كل اللي عملتيه وقلتيه، هعتبره غيرة ستات. لكن لو هتعملي مشاكل وهتعرضي صدقيني كل وعودي ليكي اعتبريها لم تكن، وكده كده هعمل اللي في دماغي. ها قلتي ايه يا منى؟ تمام يا موسى موافقة، بس تكتب لي مصنع التعبئة اللي في العاشر، اعتبريه بقى بتاعك. خد موسى منها وخرجها، جاب لها طقم كوليه دهب هدية، وجاب لملك اسورة صغيرة هدية، واخدها بعد كده جاب لها لعب وايس كريم وروحوا. كان الوقت متأخر والكل كان نام. دخل القصر وكانت إينور قاعدة قلقانة في الكرسي اللي قدام الباب. دخل موسى كان شايل ملك ومنى ماشية جنبه. أول ما دخل إينور جريت عليهم علشان تاخد بنتها، لكن موسى فضل ماسكها. أنا هطلعها أوضتها وانا كمان هطلع انام لحسن انا مرهقه جدا. ميرسي يا حبيبي على خروجتي النهارده، وسابتهم وطلعت. موسى دخل ملك وحطها على السرير بتاع غرفتها، وكانت إينور واقفه وراه وهو بيتحرك ببطء منتظر انها تكلمه، بس هي ما اتكلمتش وهو سابها وخرج بدون ما يكلمها. تاني يوم الصبح وصلت الشغل والكل كان بيتعامل معاها باسلوب مش حلو، حتى زمايلها في المكتب، ولما بتطلب حاجه من الكافيتيريا محدش بيجيبها لها وبيتجاهلوها نهائي. طلعت إينور مكتب موسى ولقيت السكرتيره. لو سمحتي عايزه اقابل موسى. موسى كده حاف. ليكي حق طبعا، اتكلمي عدل. عايزه ادخل. استني استاذنه، حد عنده جوه؟ لا. راحت إينور تجاهلتها ودخلت عند موسى المكتب، والسكرتيره بتنادي عليها وهي متجاهلاها. موسى لو سمحت عايزه اكلمك ضروري. موسى شاور للسكرتيره انها تمشي، وإينور قالت انا خير يا مدام. مش خير، حاول تتصرف. في حاجه حصلت ولا ايه؟ ايوه، كل الموظفين بيبصوا لي باحتقار. مش انت اللي مش عايزانا ناخد اي خطوه في علاقتنا وعاجبك الوضع ده وبقينا مصدر للشبهات؟ طب خلاص انا موافقه. على ايه؟ اننا نعرفهم اننا متجوزين بس كده؟ هو في حاجه تانية؟ بصي يا إينور، انت مراتي، عارفه يعني ايه؟ يعني لازم تتعاملي من المنطلق ده، وانا هعدل بينك انت ومنى، وهي منى تتقبل الوضع. هي تقبلته من زمان، انت اللي مش متقبلاه. خلاص موافقه. طب روحي دلوقتي ادخلي الحمام اغسلي وشك وبطلي عياط وتعالي، واي كلام هقوله قدام الموظفين تاكدي عليه وما تراجعنيش فيه. طب انت هتقول لهم ايه؟ واثقه فيا؟ يبقى اسمعي الكلام وانت ساكته. يلا ادخلي اغسلي وشك وتعالي مستنيكي. واتصل بالسكرتيره قال لها تجمع كل الموجودين في الشركه خلال 5 دقايق يكونوا موجودين في الاستراحه. وفعلا خلال 5 دقايق كان الكل متجمع. السكرتيره اتصلت وقالت له الكل منتظر حضرتك، روحي استني معاهم
وبص لإينور ومدلها ايده وهي مسكتها بتردد وبرعشة، وهو حس بخوفها فضغط على كفها يطمنها. دخل من باب الاستراحة وهو ماسك ايديها، والكل بيبص لهم باستغراب، وكل واحد من الموظفين في دماغه ألف سؤال، منهم اللي بيقول ايه البجاحة دي، ومنهم اللي بيقول يمكن اخته، ومنهم اللي بيقول بيصلحوا غلط، لحد ما موسى اتكلم وقال صباح الخير. ده اولا. ثانيا، انا من زمان وانا عيلتي بتمنع عننا الاعلام او اي اخبار علشان حياتنا ما تكونش مشاعر الجميع. الكل او عدد قليل منكم كان يعرف ان محمود اخويا الله يرحمه كان متجوز، ومش بس كده، وعنده بنت وكانت مراته بتشتغل معاه، وكانت حابه تاخد السلم من اوله بدون اي واسطه او الناس تتعامل معاها بتحفظ علشان تبقى مرات المدير. ولما توفى محمود من فتره والعده خلصت انا اتجوزتها، والمفروض انها هتستلم اداره الشركه هنا وهتبقى المديره التنفيذيه، بس التاخير حصل بسبب شويه اجراءات وقوانين حكوميه، وحاليا هي هتكون مكان محمود الله يرحمه وتستلم نصيبها. طبعا كلكم بقى عندكم فضول تعرفوا هي مين. زق موسى إينور خطوه بسيطه لقدام وحط ايده ورا ظهرها. اعرفكم، مدام إينور مراتي والمديره التنفيذيه للشركه. اي كلام حصل او اتقال انا مش هقبل بيه، واي موظف خطف عرض موظف غيره بدون دليل ده هيتعاقب عليه. ربنا سبحانه وتعالى قال بسم الله الرحمن الرحيم: ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. وانتوا خدتوا في حق مراتي، وهيكون في جزاء على كل الناس اللي شغاله في الشركه هنا. اولا لانكم سبتوا شغلكم وفضلتوا تتكلموا في اشاعات، ونسيتوا ان الانسانه اللي بتخوضوا في سيرتها دي معاكم بقالها سنتين ما شفتوش منها غير كل احترام وتواضع، وعلى الرغم من انها زوجة صاحب الشركه الا انها عمرها ما اتعاملت بتعالي مع اي حد فيكم. وانا بنفسي هحقق واعرف مين اللي سرب الكلام ده، واللي سربه مش هيكون ليه وجود وسطنا. انا خلصت كلامي، تقدروا تتفضلوا على مكاتبكم. ورجع مسك ايد إينور قدامهم ومشي بيها وطلع بيها المكتب مرة تانية. ممكن تلغي الجزء اللي هم اخدوه؟ لا طبعا، علشان يفكروا 1000 مرة قبل ما يجيبوا سيرة اي حد تاني. ولو اللي حصل ده كان لواحدة غيرك كنت هعمل كده برضه. الحق احق ان يتبع. طب بلاش تقطع عيش حد، اللي فتن مرة يفتن 10 وممكن يبيعك لو جاتله الفرصة. حرام قطع إينور، ده موضوع وانتهى الكلام فيه، ما ينفعش نتهاون في حاجة زي كده. صحيح، ايه اللي انت قلته ده؟ وشركة ايه اللي انا هديرها؟ نصيب محمود وورثك. اوعي تكوني فاكرة اني متجوزك علشان اكل عليكي نصيبك انتي وبنت اخويا. انا كل الفترة اللي فاتت كنت بخلص مع المحامي الاجراءات. الاول كنت هديكي نصيبك فلوس، لكن بعد كده قلت انا محتاج حد يدير الفرع هنا، فقلت تستلمي نصيبك انتي وبنتك تديريه وتكبريه، واكيد هتكوني حريصة على فلوسك انتي وبنتك، انما الفلوس قيمتها هتقل وممكن تتصرف. طب ليه الاول ما عرضتش عليا كده؟ ما كنتش اعرفك، اثق فيك ازاي؟ ودلوقتي موسى قرب منها ورفع النقاب وقال بعد ما شيلتك اسمي وعايزك مراتي قولا وفعلا وعرفت الناس ولسه هعرف الباقي، تفتكري ايه؟ إينور بصت للارض بخجل وما عرفتش ترد، لكن موسى قال ها ردي عليا. طب بص، ايه رأيك نعمل فترة خطوبة بيني انا وانت، نتعرف على بعض اكتر؟ انا حاسة اني خايفة وتايهة، حاسة اني باخد حاجة مش من حقي. لا يا إينور، بلاش تحسي بالذنب، لانك لا سعيتي للجواز مني ولا انا سعيت للجواز منك. دي كانت وصية من اخويا وكان لازم انفذها، لاني اولى بلحم اخويا وبنته، انا الاولى بتربيتها. الاول كنت متضايق وكنت مغصوب، لكن بعدها كنت مركز معاكي ومع تصرفاتك، بقيتي تشديني وكنت عايزة اشوفك باي شكل. انا مش خاين لانك مراتي وانتي حلالي، يجوز لي لاكتر من النظرة. انا ببص لحاجة ملكي، ولما شفتك زاد اعجابي بيكي وقلت ليه ما نديش لنفسنا فرصة، ومنا انا عمري ما هاجي عليها وهعدل بينكم، ومش هحسس اي واحدة منكم انها رقم 2 في حياتي. وانا مش بتاع كلام يا إينور، لاني راجل عملي. إينور بصت له بخجل وقالت له موافقة. خلاص تمام، اعملي حسابك النهارده هاخدك مشوار انتي وملك. مشوار ايه؟ انا راجل عادل، جبت هدية لمراتي الاولى امبارح وخرجتها، لازم التانية يكون لها خروجة وهدية هي كمان. تمام ماشي، يلا. خرجت إينور مع موسى واشترى لها هدية زي منا، بس إينور خبتها علشان منا ما تتضايقش وتاخد موقف منها زيادة، كانت خايفة تجرح مشاعرها. وموسى أخد باله وقدر الموقف اللي هي عملته، عكس منا اللي كانت ماشية امبارح ومتعمدة توريها الهدية اللي جابها لها، ولبستها النهاردة علشان أكيد تعرفها. ولما وصلوا للقصر جمع موسى إينور ومنا مع بعض في المكتب وقال بصوا، أنا حبيت إننا نتكلم إحنا التلاتة النهاردة مع بعض علشان في المستقبل ما يحصلش أي مشاكل، وخصوصا بينكم انتوا الاتنين. بص يا منا، أنا وإينور ما كناش مخططين إننا نتجوز أو نتعرف على بعض من الأساس، بس ده نصيب وواقع لازم نرضى بيه.
بالنسبة ليكي انتي وإينور أنا مش هقصر مع حد فيكم نهائي، والأسبوع هيتقسم عليكم انتوا الاتنين. طيب الأسبوع 7 أيام، يعني في يوم زيادة في الأسبوع، وأعتقد علشان أنا الأولى فمن حق اليوم ده، ولا إيه؟ قبل ما موسى يتكلم ردت إينور وقالت بابتسامة: أكيد طبعا هيبقى ليكي، انتي اللي في القلب طبعا. منى بصت لها وببسمة مستفزة اتكلمت وقالت: أكيد احنا واخدين بعض عن حب، بس الظاهر إن موسى ما حكالكيش حاجة، أكيد لما تقعدوا مع بعض هيحكيلك عني. معلش سامحيني يا إينور، مش قصد حاجة من كلامي، بس الجواز عن حب أكيد بيختلف عن الجواز اللي بالغصب بالوصية، وأنا مش زعلانة نهائي علشان عارفة مكانتي عنده إيه. موسى رفض يحرج منى قدام إينور، بس برضه رفض إنها تزود في الكلام علشان ما تحرجهاش. كل شيء في الآخر نصيب يا منى، والنهاردة هيكون يوم إينور بما إن امبارح كان يومك، يلا بينا. وطلع موسى مع إينور الأوضة، ولما دخلوا موسى شد النقاب والطرحة من على إينور وفك شعرها، وكان سايب ورا ظهرها. طول ما احنا لوحدنا عايز اشوف شعرك كده، اوعي تلبسي النقاب او تحطي حاجة على شعرك وانتي معايا. موسى ممكن الاول نتكلم مع بعض وناخد وقتنا؟ موسى بليز انا مش مستعدة النهاردة تعالي نتكلم بس ونتعرف على بعض اكتر، ايه رأيك؟ موافقة. انت عندك كام سنة؟ بص يا ستي، انا موسى مهران، عندي 32 سنة، ماسك شغل بابا من وانا عندي 20 سنة، يعني بقالي 12 سنة رجل اعمال. ما كناش طبعا بالغنى ده، بابا كان عنده مصنع واحد وشركة واحدة، انما دلوقتي عندنا في اكتر من دولة شركات ومصانع. هو اتعرفت على منى ازاي؟ باباها كان زميل بابا في الدراسة، بس هو لواء سابق حاليا، كان عنده علاقات كتير وبيساعدنا في عمل التراخيص. عزمنا مرة عندنا وقابلت بنته وعجبتني، إنسانة عملية وكانت شغالة معايا في الأول، وبعد الجواز اكتفت بالبيت، فطبعا اتقدمت لها واتجوزنا. بس كان في بينا فترة تعارف وارتباط، وأكيد جوايا مشاعر حلوة ليها وفي عشرة بينا. وانتي بقى عايز أسمع منك. أنا إينور، عندي 25 سنة، اتخرجت من كلية تجارة، وعندي أخ مسافر بقاله كتير قوي ما نعرفش عنه حاجة. حاولنا نوصله وعملنا كل حاجة نقدر عليها، لكن للأسف ما قدرناش نوصله. ومعرفتي بأخوك انت تعرفها طبعا، حياتي فاضية وما عنديش صحاب غير ماما. بابا وانا صغيرة كان بيخاف عليا قوي، وما كانش بيخليني أزور حد أو أصاحب حد، ما كانش عنده ثقة في حد نهائي، علشان كده طلعت وحيدة وما عنديش تجارب. سافرتي قبل كده؟ لا طبعا. طيب حلو قوي، علشان أول تجربة للسفر تكون معايا. في الجهة التانية كانت منى بتتكلم في التليفون مع أبوها وبتقول: يا بابا هيعلن خلاص جوازه منها، وده أمر واقع. وانتي بقى هتستفادي ايه؟ افرضي خلفت له عيل، هتطلعي انتي من المولد بلا حمص؟ عيب عليك، خليته يكتب لي مصنع العاشر، والأسبوع الجاي هيتسجل باسمي. طب وشكلك قدام الناس ما فكرتيش فيه؟ ضحكت بعلو صوتها وقالت: اهو الناس اللي انت شايل همهم دول هم اللي هيتوسطوا عندك وعندي عشان نشغل ولادهم، ما يتجوز هي او غيرها ما فرقتش. بالعكس انا لما حسبتها لقيتها هي افضل من غيرها. ازاي يا نصحى؟ بص يا سيدي، اولا غلبانه ولا بتهش ولا بتنش، هو ما عندهاش ثقه في نفسها. ثانيا هتبقى شايفه نفسها طول الوقت مفروضه عليه بسبب الوصيه. تالت حاجة ودي أهم حاجة، لو كنت منعته عنها كانت هتبقى بالنسبة له كده زي التفاح الممنوع، وهتفضل شاغلة باله زي الطفل اللي هيموت علشان ياخد لعبة، وبمجرد ما يمتلكها هيرميها. ولو كنت أنا عاندته كان هيفضل تفكيره وحياته كلها تدور حواليها، إنما دلوقتي خلاص بقت متاحة بالنسبة له، هيفرح بيها شوية منكرش ده، لكن مسيره يزهق. شهر بقى 2 الله أعلم. طب لو خلف منها؟ ما أنا مش بخلف، هو كده كده أهله كانوا يحشروا نفسهم في الورث. هو أنا كنت بخلصك من أخوه ليه؟ مش عشان يبقى كله بتاعك في الآخر؟ ما قلتلكش تعمل كده، وكذا مرة قلتلك ابعد عن الموضوع ده، لكن انت اللي كنت مصمم ورحت نفذت من ورايا. محمود أنا بريئة من دمه، كده كده موسى هيديني اللي أنا عايزاه علشان يشيل ذنب ميله للبنت دي، وحتى لو مش هي أو غيرها كان برضه هيعمل كده عشان يعوضني. وبعدين ما تفتحش الكلام في الموضوع ده تاني. التالتة تابتة بقى، هو أنا مش هينوبني من الحب جانب؟ طيب بابا، هي الملايين اللي كنت بتاخدها عمولة منهم علشان تخلص لهم شراء الأراضي والتراخيص ما شبعتكش؟ البحر يحب الزيادة. حاضر حاضر، بس مش دلوقتي، أنا لسه مفيش سيولة كبيرة معايا. ماشي يا بنت أبوكي، طب ما تخليني أدير معاك المصنع ده؟ بفكر في كده، بس انت هتمسك ايه؟ أي حاجة في الإدارة، أهو أشغل نفسي بدل قعدة البيت. خلاص ماشي، أول ما استلمه رسمي بس. عند مهران ومامة موسى. ايه رأيك في ام ملك؟ متدينة واخلاقها عالية، وفوق ده كله مش طمعانة في اي حاجة، وامها غلبانة كل همها تطمن على بنتها. تعرفي ان ابنك خلاص هيتمم جوازه منها ويشهره؟ بجد صحيح؟
صحيح، بس خدي بالك الفترة الجاية من كل اللي حواليكي وخصوصا منا. هي ما تعرفش؟ لا، ابنك رضاها علشان توافق وتسيبه في حاله، بس في حاجة بلاش منا تعرفها. ايه هي؟ موسى سجل الشركة اللي كان بيديرها محمود باسم إينور وبنتها، وانا وهو اتنازلنا عن نصيبنا فيها لإينور وبنتها، وهي عرفت. معرفش موسى بيعرفها ايه، علشان كده بقولك كأنك ما تعرفيش حاجة. لا طبعا، عمري ما اتكلم في حاجة مع حد. ربنا يرزقك يا موسى يا ابني بالذرية الصالحة والسند يا رب. يا رب يا حاجة يا رب. تاني يوم نزل موسى وإينور وفطروا سوا، واخد موسى إينور وراحوا الشركة، وجاب قرار بفصل السكرتيرة لأن من التحقيق اتعرف إنها اللي سربت الإشاعات. طيب لحد ما نجيب سكرتيرة جديدة مين هيبقى مكانها؟ انتي طبعا. بصي يا إينور، أنا كده كده هفضل هنا فترة علشان أعلمك كل حاجة في الإدارة، وعشان لما أسيبلك الشركة أكون مطمن عليكي إنك هتعرفي تديريها، وأكتر حاجة وأسرع حاجة تعلمك هي السكرتارية، لأن هتكون تحت إيدك كل الملفات، وهتكوني جنبي ومعايا في كل الصفقات والاجتماعات. صح، عندك حق. راح قعد على المكتب ونادى عليها وقال تعالي بقى قربي عشان أفهمك الشغل. إينور قربت منه. لا تعالي جنبي هنا علشان تشوفي كويس. وقفت جنبه وهو قاعد على كرسي المكتب. رجع بالكرسي لورا وقال لها تعالي اقعدي علشان رجلك ما توجعكيش. اقعد فين؟ ما انت قاعد. شاور لها على رجله. استغربت وسابته وجريت على مكتب السكرتارية بره، وهو فضل يضحك جامد على منظرها. اتكلم بصوت عالي وقال مش عارف مكسوفة ليه، انا قصدي اعلمك واساعدك، يلا مالكيش نصيب. ايه الوقاحة دي؟ هو كان كده اصلا؟ اعصابي باظت حرام عليك. وقلبها كان بيدق جامد جدا، وهي مسكت ملف تهوي على وشها علشان تهدي نفسها. وقح وحطت ايديها على قلبها. اهدى بقى اهدى. خرج موسى عليها وشاف منظرها وراح قرب منها، وهي رجعت بالكرسي لورا. بقولك ايه، ابعد، افرض حد دخل وشافنا. موسى فضل يقرب اكتر بالراحة خالص، ومد ايديه ومسك الملف اللي في المكتب اللي وراها. ما انا عارف اننا في شغل، انا جاي اخد الملف علشان انا عارف مكانه، وانت لسه ما تعرفيش اماكن الملفات، بس واضح انك عايزاني اقرب. وقال هي تمنعن وهن الراغبات. إينور كانت مش عارفة ترد عليه، لأنها ما كانتش متوقعة أبدا إنها تقابل موسى بالشخصية دي. الفترة اللي شغلتها في الشركة كانت بتشوفه لما كان بيجي الشركة ليه هيبة كبيرة، حتى الابتسامة ما كانتش بتشوفها على وشه. ودايما محمود كان كلامه عنه إنه شديد جدا، وكان بيخاف منه أكتر ما بيخاف من باباه، ورغم كده كان بيقول لها إنه حقاني. يمكن ده السبب اللي خلاه يخلي موسى واصي عليهم. حتى معاملته ليها أول الجواز كانت بتخليها تخاف منه أكتر. اتكلمت إينور لنفسها وقالت انا برضو لازم اجمد شوية لحد ما اتأكد انه فعلا عايزني، مش رغبة وفترة مؤقتة. ايه رحتي فين؟ بتفكري في ايه؟ مش عارفة بصراحة، طريقتك ملخبطاني قوي. مش شايفاك غير موسى بيه اللي كنت بترعب منه، لكن موسى ده اللي بيضحك وبيهزر مش عارفة، مش مستوعبة. موسى قرب منها وشدها من ايديها ووقفها قدامه وقال موسى ده هو ده، وانت كنت عرفتي الشخصيتين ولسه في شخصية تانية ما اتمناش انك تشوفيها، ومش عايزك تشوفيها ابدا. انت بتخوفني. ابدا مش قصدي، انا عايزك تطمني، وطول ما انا معاكي ما تخافيش ابدا، ومهما وقعتي في مشاكل هتلاقيني جنبك وبحلها لك. عند منى كانت بتتكلم في التليفون مع الدكتورة. بصي يا دكتورة، أنا عايزة دواء منشط علشان يساعد على الحمل، يعني عايزة أحمل في توأم. في حاجة كده؟ في دواء برشام. اسمه إيه؟ متأكدة إنه لو اتاخد هيخليني أحمل في توأم؟ هو أنت حملتي قبل كده ولا دي أول مرة؟ لا حملت قبل كده، وعندي بنت، ونفسي أجيب توأم لجوزي، أصله بيحب الأطفال وكده. بصي كل شيء بإيد ربنا سبحانه وتعالى، بس ده هيساعدك إنك تجيبي توأم لأنه منشط للبويضات. تمام يا دكتورة. لبست منها ونزلت جابت البرشام، وبتفكر في الطريقة اللي هتدي بيها إينور البرشام ده من غير ما تحس. عند إينور وموسى في الشركة كان موسى بيعلم إينور كل حاجة خاصة بالشركة، والصفقات والشركات اللي بيصدروا ليها، والشركات اللي بيوردوا منها، والتجار وكل حاجة. موسى تفتكر أسبوع هيبقى كافي لكل ده؟ أنا بفصل منك من كم المعلومات دي، أنت إزاي حافظهم كده؟ الأول هيكون صعب، لكن أي صفقة جديدة طبيعي تدرسيها، فهتلاقي نفسك تلقائيا حفظتي كل ده. مش حاسة اني هعرف اعمل كده. لا هتعرفي، ركزي بس، والحاجة اللي مش فاهماها خديها معاكي البيت. هي الساعة كام؟ 5:30. معقول؟ الوقت جري بسرعة قوي كده ليه؟ انا فاكرة ان الساعة 2 كنت هقولك تعالى نشرب حاجة. لا وانتي صادقة، يلا نروح ونتغدى بقى. مشيت إينور مع موسى. النهاردة يوم منا، ضيعت يوم امبارح. معلش يا شهريار، الايام جاية كتير. مش غيرانة؟ مش من حقي، هي مراتك الأولى، السؤال ده ليها هي، أنا بسألك انتي. مش عايزة أجاوب. ماشي يا إينور، اتقلي براحتك، بس أنا عرفت.
ووصلوا القصر وكانت منى قاعدة في الجنينة سرحانة. موسى بص لإينور وقال لها اسبقيني جوه، خليهم يجهزوا الغدا ونادي عليا لما يخلصوا. إينور أخدت بالها إنه رايح لمنى بس ما علقتش ودخلت قالت لهم يجهزوا الغدا. ايه يا منمن قاعدة لوحدك على غير العادة؟ بفكر هل ممكن في يوم تستغنى عني، وخصوصا لو إينور جابت لك طفل؟ طبعا لا. انتي حسيتي مني بأي تغير؟ ده انا بعديلك حاجات عمري في حياتي ما عديتها لحد. منى شافت إينور جاية عليهم، عملت نفسها مش واخدة بالها منها وبصت لموسى وقالت يعني هفضل أنا الأولى في قلبك؟ حبي راضيها ومش واخد باله من إينور اللي وراه، وقال طبعا يا منى انتي الأولى ومكانتك أبدا محدش يقدر يوصل لها. راحت منى حضنته وبعدين رفعت وشها وقالت ايه ده إينور انتي واقفة من بدري؟ لا جيت أقول لكم الغدا جاهز عن إذنكم. دخلت إينور وطلعت غرفة بنتها علشان تجيبها وتتغدى معاهم. نزلت كان الوضع في السفرة، الأب على رأس الترابيزة والأم الناحية التانية، ومامة إينور قاعدة جنب مامة موسى، وموسى كالعادة قاعد على يمين باباه وبيكلموا في الشغل، ومنى قاعدة جنبه. دخلت وقعدت إينور جنب مامتها وحاطت بنتها على الكرسي الخاص بالأكل جنبها، وموسى أخد باله من الموقف بس كان ناسي الموضوع ده. فضل يبص لها علشان تبص له، لكن إينور كانت مركزة مع بنتها ومتجاهلاه، وحست من جواها إن موسى متجوزها عشان خاطر الخلفة بس. موسى حب يلفت انتباه إينور ليه لأنه حس هي بتفكر في إيه، واتكلم وقال بقولك يا إينور هاتي ملك جنبي هنا علشان أكلها أنا. لا سيبها، أنا عايزة أكلها، هي وحشاني لأنها طول اليوم بعيد عني. منى لو سمحتي ممكن تقعدي على الكرسي اللي جنبك ده؟ منى قامت متضايقة من اهتمام موسى وقعدت على الكرسي التاني اللي جنبها، وموسى اتحرك في الكرسي اللي جنبه وقام جاب ملك بكرسيها وحطه جنبه، وقال لإينور تعالي بقى اقعدي هنا كده هتبقى ملك وسطينا انا وانتي. فرحت إينور من جواها ان موسى اهتم بيها وتصرف بشكل ذكي. بعد الغدا دخلت منى حضرت كوبايتين عصير، واحدة ليها وواحدة لإينور، وحطت لها المنشط في العصير بتاعها. إينور اتفضلي العصير ده انا عاملاه بنفسي، انا كنت عايزة نقعد نتكلم مع بعض شوية كأختين، ينفع؟ اكيد طبعا يا حبيبتي. واخدت منها العصير وشربته وفضلت تتكلم في حاجات ملهاش دعوة ببعض وتختلق قصص ليها هي وموسى علشان تضايق بيها إينور وتوصل لها إن موسى عمره ما حبها علشان تقدر تنفذ مخططها بعد كده بسهولة، بس الأول لازم تكسب تعاطف الكل. شربت إينور العصير وخلصته، ووقتها منى سابتها وطلعت وخبطت على موسى. موسى بابا تعبان وأنا محتاجة أروح أقعد معاه يومين 3، ينفع؟ طب استني أغير واجي معاكي. لا مش مستاهلة، ممكن تعدي عليا بكرة بعد الشغل تطمن عليه، لو بقى كويس هرجع معاك، لو لسه تعبان هفضل معاه. طيب ابعت السواق يجيبه ويبقى وسطنا هنا. انت عارف هو مش بيعرف يرتاح عند حد، سيبه براحته، هما يوم او 2 بس. خلاص يا منى براحتك. دخلت منى غرفتها ولمت لبس يكفي اسبوع، وقبل ما تمشي نبهت على الشغالة انها لازم تدي المنشط ده لإينور بمواعيد، وفعلا الشغالة وافقت. راحت منى عند باباها. عند موسى خبط الباب عند إينور وهي فتحت له. هي ملك صاحية؟ ساعة كده وهنيمها. طب عايز ألعب معاها شوية قبل ما تنام، مش عارفة ايه لازمتها انها تنام في أوضة منفصلة. علشان تتعود، طالما اتفطمت يبقى ملهاش لازمة تنام جنبك، وكمان علشان ناخد راحتنا. طب على الأقل النهاردة أو الأيام اللي هتباتها عند منى. لا النهاردة بالذات بقى هتنام لوحدها. اشمعنى يعني؟ هقضي اليوم معاكي، النهاردة يوم منى، هي عند باباها. عشان كده اللي استبن انا بقى. لا مش استبن، هو انا ما صدقت ان الفرصه جاتلي علشان نقرب من بعض، وشايف اني كل ما احاول اقرب انتي بتبعدي. لو مش عايزاني قولي. إينور انا بحاول اعدل، ارجوكي ساعديني على ده. عايزني اعمل ايه؟ سيبيلي نفسك يا إينور، ما تفكريش كتير. انا لو مش جوايا مشاعر ليكي صدقيني ولا كنوز الدنيا كانت هتخليني اقرب منك. ساعديني اكبر المشاعر دي. حاضر، نسيبهم في حالهم بقى ونروح عند منى. ايه ده، لحقتي تغضبي من تاني يوم؟ لا سايباله فرصة، يمكن تحمل وتخلص بقى، وانتي هتكوني فرحانة لما تحمل. انا لو مكانك ازعل ومش بعيد افكر اجهضها. ده تفكيرك انت، بالعكس بقى انا اكتر واحدة عايزاها تحمل وتخلف، ومش عيل واحد، لا عايزاها تخلف اكتر من عيل كمان. وعلشان كده لو موسى سألك او اتصل بيك عرفه انك تعبان وانك محتاجني جنبك. نعم يا اختي، وهسيب لهم القصر اسبوع عشان تبقى فرصة يقربوا من بعض وتحمل. افرضي حبها بقى وحملت منه، ساعتها انت هيبقى وجودك تقيل على قلبهم. اللي بيحب قوي لما بيكره قوي. بلاش يا بابا تفكير محدود، وتفتكر لو حملت وانا خليت الطفل ينزل هيشكوا في مين؟ ولو انا عملت دلوقتي اي حاجة علشان تبعدهم عن بعض مش هيشكوا فيا، وانا اللي اطلع بعد كل ده من المولد بلا حمص؟ عندك حق. طب عرفيني دماغك فيها ايه؟ بص يا بابا، دلوقتي لو البت دي ما خلفتش واتطلقوا هيحصل ايه؟
هيتجوز غيرها، والله اعلم غيرها هتبقى عامله ازاي. المهم انه هيتجوز. صح؟ اه صح. طيب دي بقى غلبانة ومش طماعة وأقدر أتخلص منها بسهولة بعد كده، بس لما تخلف. طب وهتستفيدي إيه لما تخلف 2 مرة واحدة؟ موسى لما يبقى عنده أكتر من عيل هيبقى قطعت عليه فكرة إنه يتجوز مرة تانية علشان يخلف ويكتفي بيا وبولاده، دي حاجة. تاني حاجة، أنا عايزة عيال يكونوا سند ليا وأكون أنا أمهم. ربنا ما خلانيش أحمل، بس ممكن أخليهم ولادي وأبقى أنا وبس أمهم، ولما موسى وأهله يحصل لهم حاجة ساعتها أنا اللي هكون واصية عليهم وهتبقى كل حاجة معايا. الولاد السند والفلوس، وخصوصا لو ما شافوش أم ليهم غيري، وخصوصا دول بالذات لأني هبقى ضامنة أصلهم من فصلهم. وهتتخلصي منها إزاي؟ أنت مستعجل ليه؟ ممكن ما تشغلش بالك. وعلى فكرة أنا هخليك المساعد بتاعي في المصنع، يعني هتحل محلي وأنا مش موجودة، وهو هيكتب لك امتى المصنع ولا بينيمك. موسى لما بيوعد بيوفي، وانت عارف كويس مش محتاجة افكرك. طب اكلمه اقول له انت هتقعدي عندي اسبوع؟ هو انت ما تعرفش تقعد من غير ما تكلم حد او تتدخل في حاجة؟ سيبه هو هيكلمك. هيكلمني ازاي وهو نايم في العسل؟ هيكلمك وهتشوف. عند موسى وإينور أصبحت إينور زوجته شرعا وقولا. ايه لسه مكسوفة؟ مالك؟ القطة أكلت لسانك؟ طب أنا هقوم أخد شاور، عايزة حاجة قبل ما أقوم؟ إينور خبطته بالمخدة ودخل موسى أخد شاور، وكانت هي لبست هدومها ومنتظراه يخرج علشان تاخد شاور. خرج موسى ودخلت إينور تاخد شاور، وأثناء ذلك اتصل موسى بمنة. إيه يا منة، باباكي عامل إيه؟ تعبان قوي، والدكتور جه وقال عنده نزلة جديدة، شكلي كده هقعد معاه أسبوع. طب أنا هعدي عليكي بكرة، لو احتجتي أي حاجة في أي وقت كلميني ما تتردديش لحظة. وأثناء حديثه خرجت إينور من الحمام. في حاجة ولا إيه؟ كنت بطمن على أبو منة علشان تعبان، ومنة هتقعد عنده حوالي أسبوع كده، ربنا يشفيه يا رب ويطمنها عليه. موسى لبس هدومه وكان خارج من الأوضة. أنت مش هتنام؟ موسى رجع لها تاني وقال إحنا هنا كل واحد بينام في غرفة منفصلة، حتى بابا وماما كده، وأنا ومنة كده، علشان دماغك ما تروحش بعيد، علشان كل واحد ياخد راحته. علشان كده مصممين إن ملك تكون في غرفة لوحدها. حتى لو جبنا ولاد هيفضلوا معاكي في الأوضة لحد ما يتفطموا، وبعد كده هيبقى ليها أو ليه غرفة منفصلة. صحيح انت دخلتي اوضتي قبل كده؟ لا، انت اللي بتدخلي دايما. طب تعالي افرجك عليها، عيب ما تبقيش عارفه شكل اوضه جوزك عامله ازاي. اخدها موسى الغرفه بتاعته وشغلوا فيلم اتفرجوا عليه، ونامت اينور في غرفه موسى، وصحيوا متاخر وكان صباح يوم الجمعه. طلعت حمات اينور تصحيها لما لقيتها اتاخرت وما لقيتهاش في الاوضه، فخمنت انها مع ابنها. ما رضيتش تزعجهم وسابتهم ونزلت ووصت على غدا عرسان جداد. عدى وقت طويل واتصلت حماتها بموسى. الو يا ماما، صباح الخير. صباح ايه يا حبيبي، ناموسيتك كحلي، انا بكلمك علشان تتغدى. هي اينور صحيت ولا لسه؟ يا حبيبتي صحينا ونازلين. هي بايت عندك من امبارح؟ واخده بالك انت يا شقيه؟ ما انا عديت عليها الصبح في اوضتها ما لقيتهاش، دورت عليها عند ملك وامها ما لقيتهاش، فعرفت انها عندك. ماشي يا سياده المفتش، هي عندي. المهم عامله غدا ايه؟ انا هموت من الجوع. انزل وانت تشوف، يلا مستنياكم. نزلت اينور مع موسى وكان الكل على السفره. امال منى راحت فين؟ هتقعد عند باباها اسبوع علشان تعبان، واجب نروح نزوره. تعالى نروح نزوره انا وانت بعد الغدا. تمام موافق. خلصوا غدا وراح موسى وباباه لابو منى يزوروه، واكتفت ام موسى بمكالمه تليفون هي واينور عند منى. دخل موسى وكان جايب فاكهه وحلويات. ما كانش ليه لزوم تتعب نفسك. ايه اللي بتقوليه ده؟ ده اقل واجب. ابوكي معرفه قديمه مش من يومين، وانت زي بنتي بالظبط. ايه رايك اكلمه وتيجوا معانا؟ لا يا حبيبي، هو مرتاح هنا. لحظه ادخل اديله خبر. دخلت منى لباباها وعرفته، وخرج وهو بيمثل انه تعبان. اخدوا قعدتهم، وقبل ما يمشوا اثناء توصيل منى ليهم موسى قال بابا اسبق انت لو سمحت دقيقه وجاي وراك. خير يا موسى، في حاجه؟ جهزتلك الورق بتاع التنازل بتاع المصنع، يوم الحد هروح اسجل، هتيجي معايا؟ منى بفرحه متداريه. لا يا حبيبي، انا واثقه فيك، واديك شايف بابا مش هقدر اسيبه، اللي انت شايفه صح اعمله. موسى بسها في راسها وقال تمام، هكلمك تاني، باي. مشي موسى ورجع القصر ونادى على اينور طلعت له، ونسكت عن الكلام المباح لمدة اسبوع كامل. خلال الاسبوع ده اينور كانت حكت كل حاجة عن نفسها لموسى، وهو كذلك، وقربوا من بعض قوي. وحكت له عن اخوها ووعدها انه هيحاول يجيب لها اي معلومات عنه. بالنسبة للتنازل، تم التنازل عن نصيبه في الشركة والمصنع لمنى وكمان اينور، بس اخد منهم توكيلات عامة لحاجة في نفسه، بس برر ليهم انه لو احتاج يخلص شغل من خلال المصنع او الشركة يقدر يخلصه
يخلصهم بشكل مباشر بدون الرجوع ليهم علشان شكله قدام العملاء والعمال، وهما الاتنين اقتنعوا بكلامه. لكن منى ما كانتش تعرف عن موضوع الشركة، ولا إينور موسى قال لها على موضوع المصنع. كان بيكلم كل واحدة في الشيء اللي يخصها فقط. عدى شهرين، وفي يوم إينور تعبت، وبالصدفة كان يوم إينور إن موسى يكون معاها. مالك يا إينور؟ شكلك تعبانة. مش عارفة، بقالي كام يوم بحس بمغص كده، يمكن برد. طب تحبي تكشفي؟ مش مستاهلة. وليه تفضلي كام يوم بطنك وجعاكي كده؟ تعالي نروح نكشف، وأول ما تاخدي الدواء هتبقي كويسة. نزلت إينور مع موسى وراحوا للدكتورة، والدكتورة كشفت عليها وسألتها شوية أسئلة، وطلبت منها تعمل شوية تحاليل. عملتها إينور وطلعت حامل. مبروك يا مدام إينور، انت حامل، محتاجة بعد كده تتابعي مع دكتورة نسا وتوليد. موسى سمع الكلمة وكان حاسس بحاجة أول مرة يحسها في حياته، وقال اللهم ارزق كل مشتاق، ورددها كذا مرة. بجد يا دكتورة؟ التحاليل أثبتت كده. طب في دكتورة نسا كويسة تعرفيها ممكن نروح نتابع معاها؟ في دكتورة ممتازة جدا اسمها آية، ده عنوانها، ممكن تتابع معاها. أول ما خرجوا من عند الدكتورة أخدها موسى على العيادة بتاعت الدكتورة آية وحجز كشف معاها. الدكتورة بدأت تكشف عليها وشافت التحاليل وكشفت بالسونار. مبروك يا مدام إينور، انت حامل وكل حاجة ممتازة، بس في حاجة. خير يا دكتورة؟ هو انت بتاخدي أي أدوية منشطة للحمل؟ لا، ما خدتش أي أدوية. ليه حضرتك بتسألي؟ أصل المدام حامل في توأم. بجد؟ إينور كانت فرحانة قوي بفرحة موسى. هي فرحت لما حملت في ملك، بس كانت فرحتها ناقصة بسبب خوف محمود على الطفل وإزاي هيواجه أهله. إنما المرة دي الوضع مختلف، هي شايفة فرحة جوزها بيها وبولادها. خرج موسى وإينور من عند الدكتورة وكان فرحان قوي، وأخد إينور وعزمها على حاجات حلوة وفضل يوصيها على نفسها كتير. وهم مروحين كان التفكير شاغل دماغ موسى. مالك يا موسى؟ سرحان في ايه؟ إينور مش عايزك تفهمي غلط، بس انا حابب اننا نراعي مشاعر منا. قصدك ايه؟ مش عايزني اعرفها؟ لا طبعا ما قلتش كده. بصي هقولك بفكر في ايه. بصي يا إينور، انا فرحان قوي، وانتي شايفه انا فرحان قد ايه. ولو قلتي لبابا وماما قدام منا انا متوقع رد فعلهم ايه، فبلاش تقولي لهم حاجه قدام منا. عايزني اخبي يعني؟ لا طبعا، دي حاجه مش بتستخبى، بس لما نروح تطلعي لماما وبابا الاوضه ونبلغهم في اوضتهم، ولو لقيتيهم تحت ما تقوليش حاجه، سيبيني انا اتكلم. حاضر يا موسى. ووصلوا القصر ونزلوا، ولحسن حظ موسى ان باباه ومامته في اوضتهم. طلعوا عند باباه وخبطوا وقالوا له انهم هينتظروه في غرفه مامتهم عشان في حاجه مهمه عايزهم يعرفوها. وفعلا اتجمعوا في غرفه والده موسى. ها يا حبيبي، قلقتني. في ايه؟ هو بصراحه يا طنط. وبصت لموسى. بص يا بابا، اخيرا هتبقى جده للمره التانيه. بابا ومامته سكتوا شويه وده قلق إينور. ها يا ابني قول. بابا، حلمكم اللي نفسكم فيه من زمان حصل. إينور حامل، ومش بس في طفل، لا في 2. ام موسى عيطت ولسه هتزغرط. اتكلم موسى وقال ماما احنا بالليل، وايه المشكله؟ خلي الكل يعرف علشان خاطر يا ماما. لسه منا كمان ما تعرفش، يا ريت نراعي مشاعرها. عندك حق. وراح لإينور وأول مرة يحضنها وبسها من راسها وقال لها ألف مبروك يا بنتي، ربنا يقومك بالسلامة. الفترة الجاية دي خدي بالك من نفسك قوي، انت 3 دلوقتي. وبص لمراته وقال وانت يا موسى خدي بالك منها ومن أكلها كويس قوي، شكلها كده تعبان ومش عاجبني. إينور بفرحة بعد ما حست بفرحتهم وحنانهم. حاضر يا عمي ما تقلقش. خرج موسى من عند أبوه ومامته وكل واحد راح الأوضة بتاعته، بس موسى دخل الأوضة عند منى. اتكلمت منى بتعجب وقالت ايه ده موسى؟ غريبة، مش النهاردة يوم إينور؟ وهو ما ينفعش أجيلك ولا ايه؟ لا عادي، بس بحاول أقلم نفسي على الوضع عشان ما تعشمش بحاجة مش هتحصل. لا يا ستي عشمي نفسك، وفين ما تحبيني أكون معاكي هتلاقيني. صحيح قبل ما انسى، ما تاخدينيش في دوكة، إينور حامل. اتكلمت منى بفرحة استغربها موسى بس عداها. بجد؟ أخيرا ألف ألف مبروك يا حبيبي. وها حامل في إيه؟ لسه مش دلوقتي طبعا، كمان 3 شهور كده. منى كانت عايزة تسأل في 1 ولا أكتر، لكن سكتت علشان ما يشكش، لأنها لاحظت إنه استغرب من فرحتها الزايدة. عارف يا موسى، أنا فرحانة قوي إنك هتحقق حلمك أخيرا وتبقى أب. صدقني أنا ههتم جدا بإينور، بأكلها وشربها وولادها، طبعا هيبقوا زي ولادي. وبعدين قلبت وشها بمسكنة وقالت ولا هي ممكن ترفض ده، بس عموما أنا هقرب منها وأعمل اللي عليا. ولادك يعني منك، وأكيد أنا هحبهم زي ما بحبك. وراحت حضناه. وموسى طبعا للأسف صعبت عليه، وبكده تكون أول حاجة منى كانت بتخطط لها اتنفذت. خرج موسى وصحيت منى تاني يوم الصبح وأكدت على الشغالة تعمل أكل معين لإينور، وبقت تهتم بيها جدا جدا. وده خلى إينور تستغرب جدا في الأول، لكن بعد كده تقبلت الوضع
بقى، وبقت تتعامل مع منة بحب، وبقت تراعي مشاعرها، وبقت تعذر موسى لما قال لها راعي مشاعر منة. إينور من جواها حبت موسى جدا وبتغير لما بيروح لمنة، بس بترجع دايما تذكر نفسها إنها الزوجة التانية، وإن الغيرة دي من حق منة لأنها الأولى. وفي الفترة دي كانت منة مش بتحاول تضايق إينور لأنها عارفة إمتى بالظبط هتبدأ تغير معاملتها وإزاي. منة بدأ اهتمامها بموسى يزيد أكتر من اللازم، وإدارة الشركة سابتها لباباها، وحمدت ربنا إن موسى خلاها تعمل له توكيل علشان لو أبوها عمل حاجة موسى يلحق الوضع ويصلحه. هي مش هدفها الفترة دي حاجة غير إنها تكسب ثقة موسى للآخر. موسى من جواه مستعجب تغيير منة، وخمن كده بإنها حست إنه قلبه مال لإينور فعايزة تجذبه ليها تاني، أو خايفة إنه بعد ما يخلف يستغنى عنها، علشان كده دايما بيهديها وبيقرب منها وبيراعي مشاعرها. ووصلنا بقى للجد. في يوم منة كانت داخلة غرفة إينور علشان تحط جهاز تصنت وتسمع اللي بيحصل معاها هي وموسى، وأثناء بحثها عن مكان آمن لوضع جهاز التصنت اكتشفت إن في جهاز متركب بالفعل. منة لنفسها معقول يكون موسى مش واثق في إينور أو كان حطه ونسيه؟ في الآخر جابها تفكيرها إنه حطه ونسيه لما افتكرت معاملة موسى لإينور في الأول، وقررت تحط الجهاز بتاعها في غرفة موسى وتخلي الجهاز اللي في غرفة إينور ده كارت ليها تستخدمه بعدين. وخرجت من الغرفة بتاعتها. كانت منة قاعدة في الجنينة وحاطة السماعة، وأول ما شافت إينور بتقرب منها عملت إنها بتكلم موسى. يا حبيبي بجد كل يوم بيعدي في حمل إينور بحس إن حلمنا بيقرب، علشان كده أنا بهتم بيها. وسكتت كأن حد بيتكلم. لا يا حبيبي ما تخافش، هي ما شكتش في حاجة، أنا واثقة فيك وعارفة قد إيه أنت بتحبني. وعملت إنها بتبص وراها وكأنها لسه شايفة إينور. طيب يا موسى هكلمك بعدين. هو إيه اللي أنا ما شكتش فيه يا منة؟ مخبية إيه؟ وغير كده بقالك كام يوم زعلانة، هو أنا عملت حاجة زعلتك؟ هكون مخبية إيه؟ ولا حاجة. وبعدين انتي لا أول واحدة ولا آخر واحدة تحمل، فجاية ليه تعملي عليا حوار دلوقتي؟ وبعدين بعملك إزاي؟ ما أنا بعملك عادي أهو. شافت منة عربية موسى داخلة من القصر فحاولت تستفز إينور علشان تخليها تغلط. وبعدين هو أنا مطلوب مني أعملك إيه؟ أكل وشرب وحياة ما كنتيش تحلمي بيها، عايزة مني إيه تاني؟ مش فاهمة في إيه؟ بتكلميني كده ليه؟ وبعدين اعملي حسابك إن ولادك دول ولادي أنا، انتي يا دوب حامل فيهم. في دخلت موسى بس من انفعالها ما كانتش واخدة بالها. ايه اللي انتي بتقوليه ده؟ دول ولادي أنا، سامعة؟ دول ولادي، ما تقوليش كده تاني. إينور ايه اللي بتقوليه ده؟ منة بمسكنة جريت على موسى وحضنته وعملت نفسها بتعيط وقالت كل ده علشان بقول لها انا هعتبر ولادك ولادي. راحت قالت لي كده. موسى طبعا صدق كلام منة لانه كان سامع اخر جملة إينور قالتها. انتي كدابة كدابة، انتي عارفة انتي قلتي ايه؟ خليني اقولك كده. إينور فاكرة انا قلتلك ايه قبل كده؟ بس واضح انك نسيتي. اتفضلي اطلعي على اوضتك دلوقتي، سامعاني؟ اتفضلي. إينور بصت لهم بصدمة ومسكت دموعها وهي داخلة خبطت في مهران. معلش يا عمي انا اسفة، عن اذنك اهدي بس، مالك؟ انتي تعبانة؟ لا ما تقلقش مفيش حاجة. مهران شك ان في حاجة فخدها معاه المكتب. مالك يا إينور فيكي ايه؟ هو انا مش زي بابا؟ وبعدين انتي وصية الغالي وانا ما اقدرش افرط فيها. احكي لي حصل ايه؟ اذا كان ابنك مش مصدقني وكدبني وزعق لي وهو معاشرني حضرتك هتصدقني؟ جربي وشوفي هتخسري ايه. حكت له إينور على كل حاجة حصلت في الجنينة من منة من ساعة ما كانت بتتكلم في الفون. أنا مش عارف أقولك إيه يا بنتي، يمكن تكون غيرانة أو شايفة إن موسى قلبه مال ليكي. قلبي مين اللي مال ليا؟ حضرتك كل حاجة بتحصل موسى بيفضل ينبه عليا مليون مرة إني أراعي مشاعر منة، بيخاف يقولي كلمة حلوة برا الأوضة لا تسمعها، مع إنه بيتعامل معاها عادي قدامي وبيشكر فيها، وأنا دايما أجي على نفسي وأقول معلش مش من حقي أغير، هي الأولى وهي اللي في القلب، بس أنا ذنبي إيه؟ وفي الآخر يكدبني، ده حتى ما سمعش مني أي حاجة. مهران حضنها وبقى يطبطب على ظهرها وقال خلاص يا جميل ولا تزعلي، أنا هكلمه واشدلك ودانه. بالله عليك يا عمي، بالله عليك ورحمة محمود ما تكلمه في أي حاجة وما تقولهوش اللي حكيتهولك. ليه بس كده؟ هفهمه سوء التفاهم اللي حصل. أرجوك يا عمي لا أرجوك. براحتك يا إينور، هعمل اللي انت عايزاه، بس أنا موجود في أي وقت لو حبيتي تفضفضي معايا. أنا ما خلفتش بنات وربنا يعلم إني معتبرك بنتي. شكرا يا عمي، عن إذنك. إينور طلعت غرفتها وأخدت شاور دافي علشان تهدي نفسها، وخرجت لبست كاش قصير وفردت شعرها وفتحت الشباك وقعدت على ترابيزة من داخل الأوضة بتاعتها بتبص على السما علشان تقعد براحتها ومحدش يشوفها.
عند موسى كان واقف تحت بيحاول يراضي منة. ما تزعليش يا منة، ممكن تكون هرمونات حمل او تعبانه، وانتي مراتي وطبيعي ولادي يبقوا ولادك. انا هكلمها واعرفها ان اللي قالته واللي عملته ده غلط وما يصحش. لا ما تكلمهاش خلاص، انا مش زعلانه، انا ما اعرفش الحوامل بيحسوا بايه او ايه هي الهرمونات اللي بتقلب مودهم كده. خلاص مش زعلانه وهتعامل معاها عادي، اهم حاجه عندي راحتك انت. بسها موسى من راسها وقال يسلم لي هالعقل، يلا بقى ندخل نتغدى لحسن انا ميت من الجوع. ماشي يلا بينا. طب انا هطلع اغير وانزلك. ماشي ماشي يا حبيبي. طلع موسى عند اينور وفتح الباب فجأة وبص لقى اينور على نفس قعدتها. موسى قرب منها وهي تجاهلته. موسى مسك وش اينور علشان تبصله. ليه كده يا اينور؟ مش احنا اتفقنا على انك تراعي مشاعر منا؟ ليه قلتي وعملتي كده؟ وانت خليتني اتكلم او ادافع عن نفسي واقول لك انا قلت لها كده ليه؟ طب بصيلي وقولي لي ليه قلتي كده؟ انا اول مره اشوفك كده. خلاص مش هحكي. ليه؟ مش انتي بتقولي اني غلطانه عشان ما سمعتكيش؟ انت خلاص اخدت الموقف تحت قدامها وكدبتني وما سمعتنيش. يبقى خلاص الموضوع عندي وقف لحد هنا. يعني غلطانه وكمان زعلانه؟ افهم اللي تفهمه. طب يلا عشان نتغدى. انزل انت وانا شويه ونازله. طب ما ننزل مع بعض. لا عايز اقعد مع نفسي. اتفضل انت، ولما الغدا يتحط على السفره خلي حد يناديني. سابها موسى وهو محتار. كان المفروض سمع هي قالت كده ليه، بس مهما حصل ما كانش ينفع انها تقول كده. مشي من عندها وهو بينفخ ومش عارف يعمل ايه او مين غلطان. منة عايش معاها كتير وعارف عيوبها، انها بتحب الفلوس، لكن اينور محيراه. اينور رومانسيه، الفلوس اخر اهتماماتها، مش عارف اراضيها ازاي. عند اينور بقت شاكه ان موسى مش بيحبها ومتجوزها علشان الخلفه فقط. بس اللي محيرها ليه منة قلبت مرة واحدة كده. لو كانوا بيمثلوا عليها علشان الخلفة ما استنوش لما ولدت ليه وظهروا على حقيقتهم. قررت انها تتجاهلهم خالص علشان صحتها دلوقتي اهم حاجة عندها. جه وقت الغدا وكلهم كانوا متجمعين على السفرة. فين اينور؟ هطلع اجيبها. قالت لي لما الاكل يتحط نادوا عليا. موسى طلع ليها. اينور الاكل اتحط يلا علشان تتغدي. اسبقني على تحت هلبس وانزل. موسى قرب منها وقال طب هستناكي وننزل سوا، مش مستاهله، اسبقني وانا نازله. وسابته ودخلت الحمام تكمل لبس، وخرجت لقيته قدامها. سابته وراحت للباب علشان تفتحه وتخرج، واتعمدت انها تتجاهله خالص. وهو غضب جدا من اسلوبها بس مرضيش يضايقها تاني وخرج وراها. نزلوا واتجمعوا كلهم على السفره، واينور راحت قعدت جنب مامتها. راح مهران نده عليها وقال اينور تعالي اقعدي جنبي هنا انتي وملك علشان العب معاها وهي بتاكل. بابتسامه اخدت اينور ملك وقعدت في الكرسي اللي جنبه. الناحيه التانيه مش ناحيه موسى ومنة. على فكره الكرسي جنبي فاضي، مكانك موجود. انا من الاول ما كانش ليا مكان، لما جيت هنا كان كل واحد مكانه موجود من الاول. اقعد هنا ولا هنا مش فارقه، المهم اني موجوده علشان خاطر بنتي، بنتك بس. طب وبالنسبه لجوزك؟ اتدخل ابوه حب يهدي الجو المتكهرب وقال مالك يا موسى في ايه؟ طب هي هرمونات الحمل مأثره عليها فلازم نعذرها ونستحملها. انت بقى عصبيتك دي ليه؟ هرمونات برضو، سيبها براحتها. وبعدين انا اللي قايل لها تيجي جنبي من ناحيتك، تبقى بيني وبينك مش تقعد بعيد. هي مراتي، انا مراتك قاعده جنبك اهي، وانتي كمان مراتي. اهدوا يا جماعه في ايه؟ ومسكت موسى من دراعه وعملت انها بتهديه. خلاص يا حبيبي اهدى. وانتي يا اينور ما انتي بتقعدي كل يوم هنا، في ايه النهارده خلاكي تعملي كده؟ موسى ما عملكيش اي حاجه تزعلك. معلش يا حبيبي استحمل هرمونات الحمل. موسى بص لمنة وسكت وبص لإينور. حاضر يا إينور اقعدي مكان ما تحبي، وبص لها بتوعد. خلصت إينور الأكل وطلعت غرفتها مع بنتها، وكانت بتلعب معاها وشوية ولقيت موسى داخل. شافته إينور واتجاهلته. هتفضلي تتجاهليني كده كتير زي ما انت بتتجاهلني وبتتجاهل مشاعري ومش خايف غير على مشاعر منة؟ يبقى خلاص اللي بينا خلص. انا فهمت انت متجوزني ليه، علشان اخلف لك عيل، انما انت بكل مشاعرك وبكل حاجة مع منة. على فكرة كلامك غلط. أنا آسف يا إينور، المفروض كنت راعيت مشاعرك وسمعت منك وقت المشكلة اللي حصلت تحت. وحتى لو كنت قلت لها كده بدون سبب، المفروض إني كنت أراعي تقلباتك بسبب هرمونات الحمل. حقك عليا، أنا عمري ما اعتذرت لحد غير أبويا وأمي، بس ده قدري. إينور بصت له بحيرة بس قررت تديله فرصة تانية، لأنه من ساعة ما اتجوزها ما عملهاش وحش غير النهاردة. وهو جه هو اتأسف لها. اتكلمت إينور بضحك وقالت خلاص عفونا عنكم. عدى أسبوعين تاني وكانت خلاص إينور داخلة في الشهر الثامن، وخلال الأسبوعين دول منة ما كانتش بتسكت أبدا، بتحاول تكيد في إينور وتحسسها إن موسى مش بيحبها وإنه مجبور عليها.
مهران كان مركز جدا مع منى وكل تصرفاتها، ومنى ما كانتش مبينة أي مشاكل خالص قدام موسى. هي هدفها حاليا فرق تسد. في يوم منى كانت في الشركة ولقيت شخص لابس بدلة شيك وحاطط برفيوم غالي واقف قدامها. رفعت إينور راسها ببطء ولقيت قدامها أخوها أيان، والأسامي غير مصرية لأن جدتهم ما كانتش مصرية. اتكلمت إينور بدموع وقالت أيان مش ممكن، وراحت جريت عليه وفضلت حضناه وهي بتعيط. دخل عليهم موسى. بصت إينور لموسى وهي لسه بتعيط. موسى بصلها بضحك وقال ايه رأيك في المفاجأة دي؟ بجد انت قدرت توصل له؟ ايوه ده موضوع طويل، هو يحكيهولك بعدين. تعالي يلا نروح علشان مامتك كمان تشوفه. خرجوا موسى وإينور وأيان ووصلوا القصر، وأول ما والدة إينور شافت ابنها أغمى عليها من الفرحة وفوقوها وبقت تحضن فيه وتعيط. الحمد لله إنك عايش. كنت عارفة، كنت حاسة، كنت فين كل ده؟ وهان عليك تعمل كده فيا؟ غصب عني والله، غصب عني، وبعدي عنكم كان حماية ليكم. موسى قدر بعلاقاته يخلصني من المافيا اللي كانت بتطاردني. مافيا؟ وانت ايه علاقتك بيهم؟ لما سافرت لقيتهم كانوا بيطاردوا رجل اعمال، رحت ساعدته وهربته منهم واشتغلت معاه، والراجل ده خلاني شريك معاه في حاجات كتير قوي، وطبعا هما ما نسيوش طارهم معاه. قتلوه، حاولوا يوصلوا لي بس انا كنت مستخبي منهم. بس كنت على علاقه بفرد من المافيا دي كان مصري زيي، وشغلي كنت بديره من اماكن مختلفه، واغلب ادارتي ليه كان من على النت، لحد ما قدرت اصفي كل شغل هناك، لان طبعا غيابي اثر على الشغل. وفي الوقت ده عرفت ان في طرف بيدور عليا، وكان بيساوم المافيا دي في صفقه مهمه مقابل انهم يبعدوا عني. طبعا هم وافقوا لان عندهم الفلوس اهم مني، وقدرت وقتها اقابله وعرفني على نفسه وانه جوزك، وحكالي كل حاجه حصلت في غيابي، وده مختصر اللي حصل لي لحد دلوقتي. مش مهم يا حبيبي اي حاجه عدت، المهم انك معايا دلوقتي. عدى اليوم وهما بيتكلموا في مواضيع مختلفة وبيحكوا لبعض اللي فاتهم والوقت اتأخر. ماما همشي أنا دلوقتي، واعملي حسابك أول ما أجيب شقة هتيجي تقعدي معايا. هتروح فين دلوقتي؟ كلام ايه ده؟ ايه يا اينو، نسيتي شقتنا ولا بعتوها ولا ايه؟ لا طبعا، بس الشقة بقالنا كتير سايبينها ومحتاجة تنظيف. ما تقلقيش انا هعرف اتصرف، انا جهزت لك اوضة فوق، اطلع ريح دلوقتي ولينا كلام تاني بعدين. لا طبعا ما يصحش اعمل كده، انا عندي شقة، ابات بره ليه؟ اسمع الكلام ولا عايز تتعبهم؟ بعد ضغط على ايان وافق انه يبات معاهم، وطول الوقت منى كانت ساكته وبتتكلم كلام بسيط، لان كده الواضح ان اينور مش هتكون لوحدها، وبتفكر هل هتقدر تاخد ايان لصالحها، وهل هو بتاع مصلحته والفلوس ممكن تغريه. ده اللي هيبان بعد كده. طلع موسى مع اينور الغرفه بتاعتها علشان يتكلموا. ها يا ستي، مبسوطه دلوقتي؟ جدا جدا جدا، دي احلى مفاجاه انت عملتها لي. موسى، هو انت بتحبني؟ طبعا يا اينو، ليه دايما شاكه في كده؟ طب بتحبني انا اكتر ولا منى؟ موسى ضم حواجبه باستغراب لسؤالها. يا ترى موسى هيقول لها ايه؟ يا ترى ايان ممكن يخون اخته ويقف في صف منى على اخته علشان الفلوس؟ موسى بصلها بتقطيبة حواجب وقال انا عملت ايه خليكي تسألي السؤال ده؟ هي الاجابة صعبة قوي كده علشان ترد عليا بسؤال؟ لا، عشان المفروض اللي بينا ما يخليكيش تسألي كده. اللي بينا انا عارفاه، بس اللي بينك وبين منى اقوى من اللي بينا، بينكم عشرة وحب، وانا ولسه هتتكلم موسى قطعها وقال لا يا اينور، تبقي مش فاهمه، اللي بينا حب كبير، ولو انت لسه ما خدتيش بالك من حب ليكي تبقي لسه ما وصلتيش لنفس مستوى الحب اللي انا حبيتهولك. طب ليه ما ردتش عليا؟ بتحبي مين اكتر؟ بحبك انت وما حبيتش غيرك. امال ليه دايما في صف منى؟ ليه دايما قريب منها اكتر؟ احساسي بالذنب اتجاهها يا غبيه هو اللي بيخليني اعمل كده. تخيلي واحده عايشه معايا بقالها سنين كتير، دايما بتطلب مني مشاعر، وانا دايما بقول لها مفيش حاجه اسمها مشاعر، دي احاسيس مراهقه، احنا بينا عشره. بس تيجي واحده تانية في اقل من شهر تخليني احبها حب ما حبيتهوش لحد قبلها، وبقت واخده كل تفكيري. انا منى مش بعملها غير في الكام دقيقه اللي بقعدهم معاها قدامكم، حتى في يومها مش ببات عندها ولا هي بتبات عندي. انما انتي في ايامك دايما بقيت ببات معاكي هنا، بستغل اي فرصه واجيلك اقضي وقت معاكي. ومش بس كده، بقيتي ام ولادي وحققتي لي اكبر امنيه في حياتي، كملتي لي الناقص، ووجودك جنبي كمل لي الشيء اللي كان ناقص في حياتي. منى ما بقاش ليها وجود في حياتي، فبحاول اعوض ده اني ما اجيش عليها علشان ربنا هيحاسبني عليها، وللاسف الاكبر ما اقدرش اطلقها ولا اتخلى عنها، فبحاول على قد ما اقدر اني ما اجيش عليها. وكنت فاكر انك فهماني، لكن للاسف. ولف واداها ظهره ورجع بصلها تاني وقال
عارفة يوم ما سمعتك بتكلمي منى وقلتلك اطلعي اوضتك، فاكرة بعدها عملت ايه؟ جيت اتأسفتلك رغم انك ما كنتيش حكيتيلي حاجة، لكن قلت معلش انت عشان ما سمعتهاش، وحتى لو هي غلطت فانت كمان غلطت لانك ما سمعتهاش، ولو فعلا كانت غلطت كنت فاهمها غلطها ولازم تعتذر لها، وجيت اتأسفتلك رغم اني ما اعرفش لحد دلوقتي حصل ايه. دايما بحطلك مبررات علشان ما طلعكيش غلطانة. موسى، أنا ببقى محتاجة أسمعها منك إنك بتحبني، ببقى محتاجة دايما أطمن إني في قلبك. أنا مش عارفة أفهمك إحساسي إزاي لما بشوفك بتهتم بحد تاني وبتديلها نفس الحقوق. ساعات بكره نفسي إني بفكر كده لأني عارفة ومتأكدة من جوايا إن ده حقها، بس غصب عني بغير عشان بحبك وفارق معايا وجودك. الرسول عليه الصلاة والسلام قال إيه؟ إذا أحببت أحدا فأخبره ليعلم وكررها ليطمئن واعمل بها ليوقن. علشان كده بكون دايما محتاجة إنك تقولي طول الوقت كلام حلو تطمني بيه. عارف لو أنا بس اللي كنت في حياتك كنت هبقى عارفة إنك ليا لوحدي، ما كنتش أبدا هطلب منك ده. كانت بتقولها بدموع. راح موسى شدها لحضنه وقال وأنا كمان بحبك قوي ومفيش حد في قلبي غيرك، وتطمني قلبي ما كانش ملك حد قبلك ولا حد هيملكه بعدك، ثقي في كده دايما. قضوا بعد كده وقت جميل مع بعض عند منى. كانت قاعدة بتفكر ازاي تتعامل مع أيان وازاي تقدر تكسبه في صفها وتقلبه على موسى. وأثناء ما كانت شاردة شافت أيان كان قاعد في الجنينة بيشرب سجاير. نزلت من غرفتها بسرعة وعملت إنها بتتمشى في الجنينة وإنها ما كانتش واخدة بالها منه. إيه ده أيان؟ آسف على الإزعاج، فكرتكم نايمين. لا طبعا براحتك وحمد لله على السلامة. الله يسلمك. أنت تعرف أنا مين؟ مرات موسى صح كده؟ متشكر على تقبلك لإنور وإنك اعتبرتيها أخت. منا بنص ابتسامة. لا طبعا صدقني أنا بعتبر إنور أختي. تعرف أنا ما عنديش إخوات علشان كده بحب العزوة. حتى لما موسى كان عايز يأجر الرحم بتاعها وسكتت. موسى كان عايز يأجر رحم مين؟ منا بتمثيل الخوف. لا أنا ما قلتش حاجة عن إذنك. منا أنا لسه كنت بقولك شكرا. تعملي كده في إيه؟ اتكلمي على طول. هو أنا إيه اللي يضمني إنك ما تروحش تتكلم مع موسى لو حكيت لك حاجة؟ الضمان اللي تعوزيه. بصي يا أيان، موسى راجل ذكي وفي الأول كنا واخدين بعض عن حب، وبعد كده للأسف اكتشفت إني ما بخلفش. موسى ساعتها سكت وقال لي أنا هتصرف بعدين، وبعدها انشغلنا في موت محمود أخو موسى وجوز أختك. المهم عرفنا بعدها الوصية بتاعت محمود إن موسى يتجوز إينور. طبعا موسى كان رافض لأنه ما كانش يعرف شكلها لحد ما جت في دماغه إننا نأجر الرحم بتاعها، يعني ناخد بويضة من عندي يلقحها من عنده ويخليها تحمل، وأخدها السخنة عشان يقنعها هناك وتوافق. لكن اللي حصل إنه لما شافها عينه زاغت وقرر يجيب منها الولاد بشكل مباشر. أهو منه يتمتع له يومين ويضمن إن ورثها مش هيطلع من إيده، وفي نفس الوقت يضمن وصاية بنت أخوه وأملاكها معاه برضه، يبقى ما خسرش أي حاجة. ومش بس كده وكسب عيال. معقول موسى يفكر كده؟ موسى وإيه اللي يثبت لي كلامك؟ سهل جدا أثبت لك. أولا ادخل أوضة أختك، في الفازة اللي في الترابيزة اللي في نص الأوضة هتلاقي فيها جهاز تصنت. ثانيا كان بيدي أختك منشطات عشان تحمل في أكتر من طفل، واسأل الشغالة اللي كانت بتخليني أديها البرشام علشان تحطه. قول لها هي مدام منى كانت بتديكي دواء اسمه إيه وشوف هتقولك إيه. ثالثا اسأل أختك معاملته ليها إيه قبل ما يشوفها، وأول ما شافها بقى يعملها إزاي. كل الحاجات دي تثبت لك صدق كلامي. عارفة لو كل كلامك ده طلع غلط ساعتها اعمل اللي يريحك. سابها أيان وطلع غرفته وبقى رايح جاي هيتجنن. ازاي في ناس كده بالخبث ده؟ وساعدني ليه انه يرجعني مصر تاني. يا رب يا رب مش قادر اصدقها. ودخل اتوضى وصلى ركعتين استخارة ان ربنا يرشده للخير. تاني يوم الصبح نزل أيان يفطر معاهم وكان ساكت وبيرد الإجابة على قد السؤال، والكل حس بتغيير. ومهران شك ان تكون منى قالت له حاجة او عبت دماغه بكلام سم، لانه شافها لما دخلت الفيلا كانت مبتسمة بخبث بعد ما أيان دخل. ولما دخل أيان الأول كان باين عليه الزعل والغضب، وبعدين أيان طلب من أخته إنه يروح معاها الشغل بحجة إنه زهقان وبعد كده عنده كذا مشوار، وفعلا راح الشركة مع أخته. مالك يا أيان؟ شكلك قالب من الصبح ليه؟ نور انتي بتثقي في موسى؟ طبعا. وجبت الثقة دي منين؟ من مواقفه معايا. هو فعلا كان عايز يأجر الرحم بتاعك؟ انت جبت الكلام ده منين؟ سؤال حصل ولا لأ؟ مش هو، دي مراته هي اللي اقترحت كده، بس هو رفض بعد ما شافك، ولما شافك طلب انكم تتموا جوازكم. صح، هو فعلا طلب كده مني بعد ما شافني، بس في تفاصيل انت ما تعرفهاش. بس انت عرفت الكلام ده منين وامتى؟ محدش يعرفه غيري انا وموسى ومنى. منى اللي قالت لك صح؟ اوعى تكون صدقتها، دي اخبث خلق الله. لا
جوزك هو اللي اخبث خلق الله. انت مش فاهمه حاجه. البي كان بيحط لك منشطات علشان تحملي في توأم، وحاطط لك جهاز تصنت في غرفه نومك علشان لما تولدي يرميكي وياخد العيال وبنتك علشان يبقى معاه كل حاجه ومش ناقصه حاجه. كل ده كذب كذب. موسى ما يعملش كده. لا عمل. تعالي روحي دلوقتي واطلعي الاوضه بتاعتك، هتلاقي الجهاز فيها. اسألي الشغالة هتقولك إن منى كانت بتخليها تحطلك منشطات، واللي كان بيخليها تعمل كده موسى. سرحت إينور في سؤال الدكتورة أول الحمل لما قالت لها انت بتاخدي منشطات. ها صدقتيني ولا أقول كمان؟ أكيد طبعا انت سرحتي في كلامي لما ربطتيه ببعض. أنا عايزة أروح دلوقتي. اوعي موسى يعرف ان منى اللي قالت لي علشان ما يعملش فيها حاجه. انا وعدتها ما تثقش في منى قوي كده، دي اخبث خلق الله. روحت اينور مع اخوها البيت وطلعت اوضتها ولقت فعلا جهاز التصنت. فضلت قافله على نفسها الاوضه وقررت لما يجي موسى تكلمه، ونزلت علشان تستناه في الجنينه. اثناء نزولها سمعت منى بتتكلم مع حد في التليفون وبتقول لا انا هديها البرشام ده دلوقتي في العصير، هيعمل لها نزيف والبيبي طبعا هينزل. سكتت، كانت منتظره تسمع رد حد، واتكلمت منى وقالت يعني لو بنت اخدته ممكن يتسبب في نزيف يؤدي لان الرحم يتشال؟ لا هديها العصير ده وقت الغدا، ما تقلقش، هو كده كده محدش هيشك فيا خلاص لو البيبي نزل. دخلت اينور جرية على اوضتها مصدومه من اللي هي سمعته، وقررت انها تكشف منى قدامهم كلهم علشان يصدقوها لما تديها العصير قدامهم. جه فعلا وقت الغدا والكل اتلم على السفره، وفي اخر الاكل ادت منى اينور كوبايه العصير. اتفضلي يا اينور، عصير البرتقان ده مفيد جدا بعد الاكل علشان جسمك يمتص الحديد من الاكل اللي اكلتيه. فعلا يعني مش حاطالي فيه دواء اجهاض؟ ايه اللي بتقوليه ده؟ انت اتجننتي؟ ده انا من اول حملك وانا مهتميه بيكي، دي اخرتها تتهميني كده. وبصت لهم كلهم وقالت شاهدين بتقول ايه؟ وبصت لموسى وفضلت تعيط وتقول له يرضيك كده؟ انا غلطانه، انا هرميه عشان ترتاحي. لا مش هيترمي، ده هيتحلل وانا هبلغ البوليس عنك. كلهم قاعدين في حالة صدمة والشك بيزيد عندهم. انتوا بتبصولي كده ليه؟ انتوا شاكين فيا فعلا؟ وقامت شربت كوباية العصير مرة واحدة قدامهم وقالت لها اعتقد لو ده دواء اجهاض يعمل لي نزيف طبعا وممكن اشيل الرحم. هنا الكل سكت. موسى بيبص لهم ومركز في كل كلمة بتتقال من اينور ومنى، وايان بقى واقف مش قادر ياخد موقف، ومهران من الاول محدد موقفه علشان كده ما اتكلمش. اتكلمت ام اينور وقالت اينور يا حبيبتي اهدي علشان اللي في بطنك ممكن تكوني سمعتي غلط، وهي شربت العصير وما حصلش حاجه. اينور اطلعي الاوضه بتاعتك. تاني يا موسى؟ تاني هتسيبني اطلع من غير ما تسمعني؟ انا سمعت اللي يخليني اعرف مين الصح ومين الغلط. اتفضلي اطلعي. هتسيبها كده كل شويه تهزقني من غير ما تاخد موقف؟ الموقف خلص، وانتي كمان اطلعي الاوضه بتاعتك. ايان بقى واقف محتار ومش عارف موسى واخد صف مين لحد دلوقتي، لكن اينور طلعت اوضتها بعصبيه وموسى طلع بعديها. دخل موسى غرفه اينور لقاها قاعده متعصبه جدا وبتلم هدومها. اينور بتعملي ايه؟ طبعا مش مصدقني، طبعا مش مصدق انها عملت كده، فاكرني بكدب عليك؟ مين قالك اني مش مصدقك؟ انا عارف ان كل كلمه قلتيها صح وواثق فيكي. طالما واثق فيا. وراحت ناحيه الفازه وشدت جهاز التصنت وقالت حاطط دي هنا ليه؟ عرفتي بيها امتى؟ هو ده اللي يهمك؟ ولما الدكتوره قالت لك اني باخد منشطات حمل ما قلتلهاش ليه اني باخد؟ موسى عقد حواجبه وقال وانت كنتي بتاخدي منشطات؟ لا يا راجل. اينور اتكلمي على طول، مش بحب اللف والدوران. على اساس انك ما كنتش بتدي منى منشطات تحطها لي في العصير هي والشغاله؟ انا زهقت وعايزه امشي من هنا، كله كدب في كدب، وحبي ليكي شايفاه كدب برضه. لو حبيتني كنت وثقت فيا، مش تحطي لي جهاز تصنت. طب تعالي نتكلم واحده واحده بهدوء زي الناس المتحضره، ماشي؟ اولا انا ابدا ما كنتش بحطلك منشطات ولا اعرف حاجه عن الموضوع ده. ثانيا انا فعلا كنت حاططلك جهاز التصنت ده، بس ده كان اول ما جيتي وحرفيا انا نسيته. ادخلي عندي على الاب ستور وهتشوفي بقالي قد ايه ما استخدمتوش من قبل حتى ما نتمم جوازنا. وانا الاول كنت صريح معاكي في كل شيء، وانت عارفه اني ما كنتش واثق فيكي صح؟ اينور سكتت وكمل موسى وقال وبعدين لو انا مش واثق فيكي يا اينور هخلي بابا يتنزلك عن نصيبه، وانا كمان اتنزلك عن نصيبي. ما انا كنت وقفتلك زي اللقمه في الزور بنصيبي انا وبابا. بصي يا اينور انا هسيبك تهدي خالص وتفكري مع نفسك، وهيبقى لينا كلام تاني مع بعض. جه يخرج من الاوضه لكن لف ورجع وبصلها تاني وقال هو انت مين اللي قالك الكلام ده؟ وضحك نص ضحكه وقال اكيد طبعا مش منا اللي هتيجي تقولك، واللي قالك ما وجهش الكلام ليا انا ليه؟ انا ليا كلام تاني معاه. ورجع بصلها مره اخيره وقال هو انت سايباها تطلعك وحشه ليه؟ عموما انا مش فارق معايا. وغمز لها. نزل موسى وهو نازل قابل ايان بصله بدون اي تعبير وسابه ومشي.
ونزل المكتب وكان بابا موجود. اتكلم وقال اوعى تكون زعلتها. لا طبعا، ومقدر حالتها. انت قلت لي ان منى امبارح كانت مع ايان في الجنينه وبعدها دخل متنرفز. معذور، محدش يعرف قالت له ايه. لا مش معذور، انا لو في نيتي غدر كنت رجعته ليه، ما كنت سبته زي الفار هناك من جحر لجحر. انا كان في نيتي ادخله شريك مع اخته ويساعدها في الاداره، بس هو غبي وبيخسرني. انا عارف ان اعصابك تعبانه من اللي انت اكتشفته، ومش هرتاح غير لما اعرف كل حاجه. هو خد الكبيره بقى، الهانم كانت بتحط منشطات حمل الاينور، يعني كانت عايزه اينور تحمل في اكتر من عيل. انا قلت انها ممكن تسقطها، لكن دي اخر حاجه توقعها. لا انا بقى وضحت لي كل حاجه. الهانم كانت عايزه اينور تحمل في اكتر من عيل علشان لما طلقها ما فكرش اتجوز تاني، علشان خلفه تبقى كسرت حجتي من ناحيه، ومن ناحيه تانيه تعوض احساس النقص عندها وتبقى ام، لانها عارفه اني مستحيل اخلي حضانه ولادي لاي حد مهما كان يكون. وطبعا كل ما احب اكتر كل ما توجع اكتر، كل ما اكره اكتر. فلما تفضل تكيد في اينور وتطلعها مجنونه بالشكل ده، هي فاكره ان هيجي عليا وقت واطلق اينور او اكرهها، او توصل اينور انها تزهق لما تشوفني طول الوقت في صف منة وتطلب الطلاق وتصمم عليه. وساعتها هتكون هي في الاخر كسبت كل حاجه، بس هي غبيه، لا عاش ولا كان اللي يفكر يضحك عليا. واكبر غلطه انها حاولت تكره اخو اينور فيا علشان يشجعها على الطلاق، لان واضح من شكله انها معبيه ناحيتي، وهو عبى اينور فعلا. طب هتعمل ايه؟ اتاكد خلاص ان المصنع رجالي تاني، وساعتها هتشوف.